بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم مع تواصل أيام مهرجان المؤسس، هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه لسباقات الهجن العربية الأصيلة، حيث نستمر مع حضراتكم في هذا اليوم الرابع من شهر ديسمبر من عام 2019 يوم الجداع، ومسافات هذا اليوم هي 6 كيلومترات. برنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن إقامة 20 شوط، هذا هو أولها خاص بشوط الإنتاج وجائزة عينية قيمة سيارة نيسان بترول ستيشن اكسي بانتظار الفائز بالمركز الأول. تميز هذا المهرجان بقوة المنافسة، بالندية الحاضرة ما بين الملاك والمضمرين وما بين الهجن المتنافسة على انتزاع الرموز وعلى انتزاع الجوائز العينية القيمة والجوائز النقدية القيمة. تهانينا والناموس لكل الفائزين في الأيام الماضية، حظا أوفر لمن لم يحالفهم الحظ، كما نتمنى التوفيق والناموس والخير لجميع المشاركين في هذا اليوم وفي الأيام القادمة وفي مساء هذه الليلة، حيث سنشهد إقامة 6 أشواط رموز جوائزها فضية لأبناء القبائل لسن الجذاع. نتمنى التوفيق للجميع. مشاهدينا الأعزاء، يستعد الشوط الأول الرئيسي للانطلاقة في هذه اللحظات في هذا اليوم السعيد. نتمنى التوفيق للجميع. يوم الأربعاء يوم تاريخي للفائزين بلا شك، 7 من ربيع الثاني من عام 1441 للهجرة. أول 4 أشواط خاصة بالإنتاج، وبعد ذلك نبدأ مع الأشواط المفتوحة من الشوط الخامس. بسم الله وعلى بركة الله ينطلق مشاهدينا الأعزاء هذا الشوط الأول الرئيسي للجداع البكار الإنتاج، للإنتاج والمنتجين، ملاك الفحول، ملاك الذلل الأصايل، اليوم يتنافسون في شوط الإنتاج في الجائزة العينية القيمة، الجائزة سيارة النيسان البترول الستيشن. لمن ناموس هذا الشوط من العمالقة المنتجين، ملاك الإنتاج، ملاك الأصايل، ملاك الذلل. هكذا ينطلق هذا الشوط الأول الرئيسي على الهواء مباشرة عبر قناة الريان الفضائية، قنوات الدوري والكاس، تلفزيون قطر، موقع الأبرقة في بثه المباشر، موقع الأبرقة لسباقات الهجن. نرحب بالمشاهدين عبر شاشات التلفزة، وكذلك بالمستمعين عبر أثير الراديو في كل مكان في الوطن العربي الكبير وأينما يصلكم مشاهدينا الأعزاء هذا النقل الحي والمباشر لوقائع وأحداث مهرجان المؤسس. نتجه أيها الأعزاء لنتعرف على المراكز المتقدمة الأولى، مقدمة الشوط، ومن تحتل المركز الأول. فزعة على المركز الأول، افزعت فزعة على المقدمة لخليفة بن علي بن حمد العطية، تقود هذا الشوط قيادة حكيمة. ننتقل إلى المركز الثاني، وصلة مزاحمة، فهد بن سيف آل أبو سعيد الخيارين، يصل شعارك يا المحترف بو سيف مع المركز الثاني، بينما دور المركز الثالث وصلة العنود راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة. ننتقل إلى المركز الرابع، ومن تتقدم تصل الشاذلية لمسعود بن ناصر المكسور على المركز الرابع، بينما دور المركز الخامس. من تتسلل وتتقدم لتخطف المركز الخامس، وصلة شديدة لحمد بنت رحيب بن محمد بن نايفة على المركز الخامس. هذا هو نداءنا مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم لل5 المراكز المتقدمة الأولى في هذا الشوط الحساس، في هذا الشوط الرئيسي. يصل شعار الشنجل في هذه اللحظات، تصل عزوة لمحمد بن ناصر الشنجل، تخطف المركز الخامس في هذه اللحظات.
هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء. يصل راعي كرار مع المركز الخامس، يصل راعي نوف، ويصل أيضا راعي النود بهذا الشعار الذي صال وجال على ظهور الأصايل، وراعي الفايز بعد. العودة إلى مقدمة الشوط، إلى شعارك يا المحترف فهد بن سيف آل أبو سعيد الخيارين. يتسلل شعار المحترف في هذه اللحظات مع مزاحمة، من أخذت تزاحم الأصايل، تزاحم البكار على اختطاف النيسان بترول الستيشن. اليوم يا أبو سيف، ركز يا أبو سيف، ركز، بالتركيز مطلوب. يصل أحد فطاحلة التضمير والتسيير والتخطيط والتكتيك، يصل شعار راشد بن محمد الزقيبة، يصل في المركز الثاني، يقدم لنا العنود على المركز الثاني بإنجازاتها، بسجلها الحافل بالإنجازات. العنود على المركز الثاني، دور المركز الثالث. ومن تتقدم فزعة تصل لخليفة بن علي بن حمد العطية مع المركز الثالث. المركز الرابع التسلل من الجانب الآخر، مشعار أسود تصل شديدة حمد بنت رحيب بن نايفة، يقدم شديدة بن نايفة. بينما المركز الخامس عزوة يا عزوة لمحمد بن ناصر الشنجل، أحد الداعمين لعزبته بالإنتاج بالمشترى. عزوة الشنجل أحد نوادر إنتاجه، تتسلل في هذه اللحظات في رصيدها إنجازات ونقاط في العام الماضي وفي هذا الموسم. هذه عزوة الشنجل تتسلل لتنتزع المقدمة في هذه اللحظات من المزاحمة اللي على المركز الأول في هذه الأثناء. مزاحمة وعزوة، والمعركة بدأت مبكرا في هذا الشوط، بدأوها المضمرين مبكرا في هذا الشوط الحساس، في هذا الشوط الملتهب. الله يا سلام، عزوة الشنجل، عزوة مع المركز الأول، مزاحمة مع المحترف فهد بن سيف آل أبو سعيد الخيارين، يقدم لنا مزاحمة مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت الواعية، أول نداء للواعية جابر بن علي بن حمد بن هوبش، يقدم الواعية اللي خطفت المركز الثالث في هذه اللحظات وتتقدم بدورها إلى المقدمة. المركز الرابع العنود لراشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة، يقدم العنود مع المركز الرابع. المركز الخامس تصل وتتقدم شديدة حمد بنت رحيب بن نايفة. العودة إلى مقدمة الشوط، عزوة على المركز الأول لمحمد بن ناصر الشنجل، مزاحمة المحترف مع المركز الثاني فهد بن سيف آل أبو سعيد الخيارين، يدفع بمزاحمة في هذا الشوط الملتهب يا أبو سيف، يا ابو سيف. حكم اعصابك يا المحترف اليوم. بينما بن هوبش يصل ليهبش النيسان بترول الستيشن اليوم، يتمنى هبشه تسويق النيسان اليوم، هبشه تسويق النيسان بترول الستيشن. جابر بن علي بن حمد بن هوبش يقدم لنا الواعيه، اللي واعيه بهذا الشوط، واعيه لما يدور من امور فيه. الله، العوده الى المركز الرابع، ومن تتقدم شديده لحمد بنت رحيب بمحمد بن نايفة يقدم لنا شديدة في هذا الشوط الشديد. ارصد يا مخرجنا هذا الوصول الخطير من المركز الخامس وما يليه. هناك أسماء تقتحم دائرة النداء. أول الواصلات المتحدة لعلي بن راشد بن حمد آل بريس، يقدم المتحدة وهي خطيرة وعليها ترشيحات. من تتقدم في المركز الرابع أيضا أرى هجوم وانطلاق من قبل الشاذلية لمسعود بن ناصر بالمكسور. أيضا هنا دخول خطير وعنيف على المركز الخامس. وصلت العنود لعلي بن راشد بن علي بن سلعان، يتابعها فهيد بن محمد بن سلعان في هذا الشوط. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم. العودة إلى مقدمة الشوط، أيضا تنطلق في هذه اللحظات وتتسلل لؤلؤة لعبد العزيز بن خالد العطية. العودة إلى المقدمة، إلى الخطيرة. شعارك يا البريس، شعارك يا البريسي. خطف المقدمة، خطف الصدارة. المتحدة خطفت المقدمة، طارت بالنيسان بترول ستيشن. إن لم يكن لبن سلعان كلام في هذا الشوط. الله
الله يا سلام يا سلام. معركة المضمرين، معركة المضمرين. لمن ناموس الشوط؟ لمن ناموس الشوط الأول للإنتاج؟ من أبرز المتوجين اليوم؟ من أبرز الفائزين؟ شوط الإنتاج ناموس غير، زحمة هذا الشوط غير، زحمة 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 يا متابعينا الأعزاء، زحمة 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 الإنتاج والمنتجين. العودة إلى التسلل، انطلقت في هذه اللحظات العنود، عنود بن سلعان لعلي بن راشد بن علي بن سلعان. الله يا سلام. افتتحنا الكيلومتر الاخير عن ناموس الشوط الرئيسي، عن ناموس هذا الشوط الحساس، عن ناموس الشوط الحساس. يا سلام يا بن سلعان. طار بالنيسان بترول ستيشن، طار بالنيسان بترول ستيشن. طارت العنود، طارت العنود. السبوق الله تشد الانظار وتتل معلوك مثل ما تل المعاليك. برق له سنة مثل مرواح الجزيرة مخلات الطروق لارتفاع صوت الجماهير والدرب انحنى. يا سلام. هذه العنود تلت انظار الجماهير، تلت النيسان بترول ستيشن. شوف المركز الثاني، شوف المركز الثاني. يصل بنديله، يصل بنديله. الخوف من الدوحة عبد المحسن بنديله مع المركز الثاني، العطية مع المركز الثالث، ولكن بسلعان. سلام يا العنود، سلام سلام يا العنود، سلام. هذه عنود الصيد، هذه عنود بن سلعان. اصطادت النيسان بترول ستيشن، فازت بالانتاج، تألقت في شوط الانتاج. سلام يا بن سلعان، سلام. روح يا راعي العنود، روح. وصلك بنديله، بنديله خطير، ولكن العنود تزف التهاني لمالكها علي بن راشد بن سلعان. تهانينا يا بن سلعان على الفوز بالنيسان، على الفوز بشوط الانتاج والمنتجين. بنديله خطير، ولكن العنود فازت العنود. تهانينا والناموس لعلي بن راشد بن علي بن سلعان. المركز الثاني الدوحة لعبد المحسن بن محمد بن ديله. المركز الثالث لؤلؤة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع المتحدة لعلي بن راشد بن حمد آل بريس. المركز الخامس حروف لحمد بن جار الله بن حسين البريدي. هي من احتلت المركز الخامس، حروف مع حمد بن جار الله بن حسين البريدي. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. والعنود تنتزع هذا الشوط الأول الرئيسي، وإنتاج بن سلعان يتفوق اليوم في أشواطنا الصباحية، يتوج بناموس الإنتاج في فترتنا الصباحية. تهانينا والناموس. إذن هذه العنود تحسم فعاليات هذا الشوط الرئيسي في هذا الصباح. تهانينا والناموس لعلي بن راشد بن علي بن سلعان. قدمت عرض رائع في صباح هذا اليوم، قدمت عرض ممتاز، وبالتالي تضيف ناموس هذا الشوط إلى إنجازاتها السابقة، وبالتالي تنتزع سيارة النيسان بترول ستيشن اليوم انتزاعا. قطعت المسافة في 9 دقائق 11 ثانية 48 جزء من الثانية. تهانينا العلي بن راشد بن علي بن سلعان على هذا الفوز المستحق وعلى انتزاع ناموس هذا الشوط الرئيسي. المركز الثاني اللي ما قصرت وصلت الدوحة، قطعت المسافة في 9 دقائق 11 ثانية 86 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لمالك الدوحة عبد المحسن بن محمد بن نديله المري. المركز الثالث وصلت لؤلؤة، قطعت المسافة في 9 دقائق 13 ثانية 16 جزء من الثانية. تهانينا لمالك لؤلؤة عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. شوطنا القادم هو الشوط الأول الرئيسي للجداع القعدان، شوط إنتاج. وأرحب بأخي وزميلي مطلق العنزي. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم
وأرحب بحضراتكم في هذا اليوم الأربعاء 4 من ديسمبر 2019 ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير على جوائز المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، حيث ننطلق اليوم مع ال6 كيلومترات في أول انطلاقة ضمن هذا المهرجان، وسن الجذاع وأبناء القبائل وهجنهم السبق اللي تنطلق اليوم. نتابع اليوم هذه الانطلاقات الصباحية نقلا حيا مباشرا عبر شاشة قناة الريان وقنوات الدوري والكاس، حيث استونفت في تمام الساعة 6:30 انطلاقات هذا السباق، وكانت العنود حاضرة على الموعد بشعار علي بن راشد بن علي آل سلعان المري الذي خطف أول الأشواط الصباحية محققا مع العنود ناموس الشوط الأول، لتبدأ معركة أخرى من معارك الأشواط الرئيسية الخاصة بالإنتاج. طبعا شوط القعدان وشوط مميز يحمل في طياته قرابة 30 اسم مشارك في هذا الشوط. جائزة الشوط له سيارة لاند كروزر بيك أب في انتظار أحد الفائزين من المنتجين ومحققي الناموس في هذا اليوم. على بركة الله نبدأ. المركز الأول على صدارة ومقدمة الشوط جمران للسيد راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة المري مع المركز الأول، يليه مباشرة الشعار الغرفاوي المميز وشعار بشارب، طبعا معروف هذا الشعار، وهذا هو راصد بشعار علي بن محمد بن علي بن سعيد بشارب. على المركز الثاني المركز الثالث المركز الثالث هنا مصدع للسيد خالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري على المركز الثالث رابعا يحتل المركز الرابع. المركز الرابع الأسد صالح بن علي بن سالم بن سنيد الدعية على المركز الرابع. المركز الخامس أختم ندائي الأول مع وجودي وانطلاق واندفاع زعفران الباحث عن الزعفران على المركز الخامس القادم من السلطنة عبد الله بن عامر بن سعيد المشايخي على المركز الخامس. وعندنا تغيير على المركز الخامس من لوسيل للسيد راشد بن سالم بن جار الله بن سالمين المري على المركز الخامس. هذه نتيجة المراكز الخمسة الأولى متابعينا مشاهدينا الكرام. الإعلان الأول لهذه المجموعة اللي تنطلق مندفعة وباحثة عن تحقيق الناموس ضمن هذا المهرجان. أشواط الإنتاج غير، وناموسها غير، وفوزها غير، وأيضا متابعة المشاركين لها غير. أشواط مهمة بالنسبة للإنتاج، بالنسبة للمنتجين أيضا، بالنسبة للمنتجين وعشاق الأصالة. يا سلام، ناموسها رائع وطعمه غير، خصوصا طبعا في الأشواط الأولى. الأشواط الرئيسية هي مهمة أيضا. نعود إلى المركز الأول. رقم واحد جمران على المركز الأول، راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة المري على المركز الأول. شعار مميز ينطلق في هذا المسار، يبحث عن تحقيق الناموس، له إنجازات هذا القعود، هذا الجمران اللي على المركز الأول على الصدارة. بينما المركز الثاني شعار، أحب هذا الشعار في هذا العالم الساحر، شعار بشارب، شعار مميز ينطلق بالمركز الثاني. راصد علي بن محمد بن علي بن سعيد بشارب، أحد الشعارات المميزة وصاحب إنجازات. هذا راصد صاحب إنجازات، تاريخ مشرف وحافل حافل هناك. يا سلام، من ألمانيا يتابع علي، زميلنا علي يتابع من ألمانيا على الهواء مباشرة. يا سلام، المركز الثالث نتمنى التوفيق للجميع. المركز الثالث مصدع خالد بن سالم بن فهد الهاجري على المركز الثالث. المركز الرابع
المركز الرابع يتقدم وينطلق الأسد صالح بن سالم صالح بن علي بن سالم بن سنيد الدعية على المركز الرابع. المركز الخامس لوسيل راشد بن سالم بن جار الله بن سالمين المري. هذا النداء الثاني. متابعينا مشاهدينا الكرام، إعلاننا الثاني لهذه المجموعة. الموقع وين؟ إن سألتوا عن الموقع يعني حول الكيلوين. الحين حول الكيلوين، يعني الأمور لا زالت مستتبة ولا زالت تحفظ على هذا الشوط وترقب أيضا من المضمرين والمتابعين في هذا الشوط لخطف الناموس، لخطف السيارة. شوط رئيسي في هذا الصباح، شوط مهم، نتمنى التوفيق للجميع. الكل فائز في هذا المهرجان. لقاء أخوي يجمع بين أبناء الخليج في ميدان التحدي هنا بمنطقة الشحانية في هذا الموسم تحديدا 2019. غير هذا الموسم اجتماع خليجي كبير. أبناء الخليج كلهم حاضرين معنا. نرحب بكل الحاضرين من أبناء الخليج عندنا في ميدان التحدي هنا في قطر المعزة والخير. نتمنى التوفيق. يلا يا أبو شارب، سأضع ترشيحي اليوم على هذا الشعار، ليس مجاملة، إنما هذا هو راصد صاحب الإنجازات والتاريخ المشرف. يقدم هذا الشعار علي بن محمد بن علي بن سعيد بوشارب على المركز الأول على الصدارة. يقود الأسماء في شوط رئيسي حساس على الكادر الفوقاني. بنقول راصد ما يحب إلا الكادر الفوقاني. عبر شاشة الريان لكل عشاق الأصالة ينطلق هذا الشعار. ركز يا سلام، ركز يا محمد، يا سلام. والله الأمور خطيرة يا محمد، الأمور خطيرة يا سعيد، الأمور خطيرة يا علي. أرى سيجارف من الأسماء شعار قادم. هذا خطير هذا الشعار، هذا خطير. مصيحان للسيد عبد الله بن سعيد بن خير الله أو بن خيل أبو صلعة على المركز الثالث. هذا خطير اللي يحتل المركز الثالث قادم بكل قوة. رصيد سيارة بمريك، رصيد سيارة هذا القعود يبحث عن السيارة الثانية والمركز الرابع. نشوف المركز الرابع الفايز خليفة بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية على المركز الرابع. المركز الخامس معانا داخل اسم بالكشف عندنا علي بن راشد بن سعيد آل بريس المري. ولكن نعود إلى راصد. يلا يا راصد، يلا يا مالكي راصد، يا سلام. روح، ماذا تنتظر يا محمد؟ ماذا تنتظر يا ابو علي؟ روح. الشعار الغرفاوي يا سلام. انطلق راصد مع المركز الاول. خلاص. ركز يا محمد شوي، الناموس مع راصد. كأني أرى علي يتابع على حر من اطمئن يا علي، فليطمئن قلبك يا علي. الناموس مع راصد. جود مورنينج لابو شارب، جود مورنينج لابنائه الكرام. تهنئة خاصة نزفها الى المانيا هناك الى علي. جود مورنينج. والناموس يا ابو شارب، الناموس يا ابو علي على هذا الفوز. فوز راصد بالشوط الرئيسي الاول وحصوله على السيارة علي بن محمد بن علي بن سعيد بو شارب. تهانينا والناموس. المركز الثاني الفايز خليفة بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. المركز الثالث مصيحان عبد الله بن سعيد بن تخيل بو صلعة. المركز الرابع مرحب للسيد محسن بن عبيد بن راشد آل فهيدة المري. المركز الخامس معاند للسيد علي بن راشد بن سعيد آل بريس المري. متابعينا مشاهدينا الكرام، كان هذا الصراع تهنئة خاصة نزفها
لمالك هذا الشعار الذي حقق الناموس بعد هذا الصراع والنزاع في هذا الشوط الرئيسي الأول. وكان حاضرا شعار أبو شارب، الشعار الغرفاوي الكبير الذي انتزع وحقق ناموس الشوط الأول الرئيسي مع هذا الصباح المميز، مهديا هذا الشعار ناموس الشوط الرئيسي الأول والسيارة في أول الأشواط الصباحية. تهانينا لأبو شارب وأبنائه الكرام على هذا الفوز. شوفوا التوقيت الزمني المميز الذي سجل مع راصد، 9 دقائق 8 ثواني 71 جزء من الثانية. راصد للسيد علي بن محمد بن علي بن سعيد بو شارب. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق الذي حققه راصد. تهنئة لمحمد وأبنائه الكرام على هذا الفوز، حصولهم على السيارة. 9 دقائق 11 ثانية 39 جزء من الثانية. صاحب المركز الثاني الفائز لخليفة بن عبد الله بن علي بن عبد الله العطية. تهانينا والناموس، حل وصيفا في الشوط الرئيسي الأول. المركز الثالث 9 دقائق 11 ثانية 77 جزء من الثانية. هذا هو صاحب المركز الثالث، مصيحان للسيد عبد الله بن سعيد بن خيل بو صلعة. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. الأشواط الرئيسية انتهت في هذا اليوم لتبدأ معركة جديدة من معارك البحث عن الناموس في ميدان التحدي. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. انطلق على بركة الله شوطنا الثالث للإبكار الإجذاع، ومن مسافة 6 كيلومترات شوط خاص لفئة الإنتاج على بركة الله وتوفيقه. انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات تتقدم مباشرة مع المركز الأول البداية، والمركز الأول شقرة مع المركز الأول محمد بن عبد الله بن حمد بن عريج المري يقدم لنا شقرة على أول الأسماء وأول التحديات. المركز الثاني وصلت الشحانية محمد بن طالب بن محمد بن عقيل من يقدم لنا الشحانية على ثاني التحديات. المركز الثالث تتقدم شواهين بشعار علي بن متعب بن تركي آلف هيدان المري يقدم لنا الشايني شواهين على ثالث الأسماء. المركز الرابع تصل في هذه اللحظات أدب مع المركز الرابع محمد بن محسن بن راشد بن محسن بن ديله المري يقدم لنا أدب في هذه اللحظات. على رابع الأسماء المركز الخامس وصلت في هذه الأثناء مصيحة خليفة بن علي بن حمد العطية يتقدم مع مصيحة على خامس الأسماء. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع شقرة على أول الأسماء بشعار محمد بن عبد الله بن حمد بن عريج المري يقدم لنا شقرة على أول المراكز. ثاني الأسماء ثاني التحديات تصل في هذه اللحظات الشحانية محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يقدم لنا الشحانية. هنا شعار البرنس، هذا الشعار الذي لا يغيب عن الرموز، يتقدم مع المركز الثاني، يتقدم مع الشحانية. ثالث الأسماء ثالث التحديات تصل شواهين علي بن متعب بن تركي آلف هيدان المري يقدم لنا شواهين على ثالث الأسماء في هذا التحدي الكبير. المركز الرابع
رابع المراكز، رابع التحديات، تصل مصيحة مع المركز الرابع بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية. يقدم لنا مصيحة هنا في هذه اللحظات على رابع المراكز. المركز الخامس وصلت في هذه الأثناء، تتقدم في خامس الأسماء، تندفع على المركز الخامس سمحة مع المركز الخامس سمحة، سالم بن عنزان بن خاتم آل عنزان النعيمي. وأيضا وصلت في هذه اللحظات تتقدم جميلة حمد بن محمد بن حمد بن نايف الهاجري. يقدم لنا جميلة من تتقدم بدورها إلى المركز الخامس. الله الله متابعين الكرام، نداؤنا الثاني للخمسة المراكز المتقدمة أتممناه على مسامعكم، ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع شقرة مع المركز الأول بشعار محمد بن عبد الله بن حمد بن عريج المري. يتقدم مع الصدارة، يتقدم مع الريادة مع شقرة على المركز الأول. ثاني الأسماء، ثاني التحديات، وصلت مصيحة مع المركز الثاني بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية. يقدم لنا مصيحة مع ثاني الأسماء. المركز الثالث وصلت جميلة مع المركز الثالث بشعار حمد بن محمد بن حمد بن نايفة الهاجري. يتقدم مع جميلة، يندفع مع جميلة على ثالث الأسماء. المركز الرابع وصلت الشحانية، محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يتقدم مع الشحانية على رابع الأسماء. المركز الخامس، هنا خامس الأسماء، هنا خامس التحديات، تصل وتغير إلى المركز الرابع، تندفع مع رابع الأسماء. سليل يا سليل تصل بشعار عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي. يقدم لنا سليل على رابع الأسماء. أبناء دولة الكويت قادمين مع سليل، قادمين. الله يا سليل، ولكنني أرى هذا الشعار المميز، شعار بن سالمين. يتقدم مع المركز الرابع، يغير بدوره إلى رابع الأسماء. يقدم لنا في هذه اللحظات العنود محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين. يتقدم مع المركز الرابع، وأيضا تصل في هذه اللحظات الجزيرة وصلت، الجزيرة تقدمت. سريع بن حمد بن سريع الشهواني من يتقدم بسريع مع الجزيرة على خامس الأسماء. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع شعار بن نايفة. يتقدم مع جميلة، يتقدم مع جميلة شعار بن نايفة حمد بن محمد بن حمد بن نايفة الهاجري. يتقدم وينطلق على أول الأسماء، ولكن بن سالمين واصل مع العنود، يتقدم مع العنود. هنا محمد بن جار الله بن سالمين المري يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت في هذه الأثناء مصيحة مع المركز الثالث بشعار العطية خليفة بن علي بن حمد العطية. وصل بسريع، وصلت الجزيرة مع المركز الرابع. وصلت الجزيرة في هذه اللحظات سريع بن حمد بن سريع الشهواني. وأيضا تتقدم الديحة واصلة. سعيد بن عبد الهادي بن علي الشهواني يقدم لنا الديحة. ولكن أعود مع جميلة، أعود مع المركز الأول هنا في شوط الإنتاج. الله يا جميلة يا جميلة حافظي على هذا المركز حمد بن محمد بن حمد بن نايف الهاجري. ولكن الديحة مع المركز الثاني. الله سعيد بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني. لا هدوء يا الهادي يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث تصل هنا، تتقدم العنود محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين يقدم لنا العنود على ثالث الأسماء. الكيلو
الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. وصلت مصيحة، وصل شعار العطية، وأيضا تصل ريم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية وشعار النعيمي. ولكن أعود مع الديحة، أعود مع شعار الهادي. يتقدم مع المركز الأول سعيد بن عبد الهادي بن علي الشهواني، انطلق مع المركز الأول، انطلق مع الصدارة. الله يا الهادي، لا هدوء بعد اليوم. يتقدم مع المركز الأول، يتقدم هنا في شوط الإجداع، في شوط الإنتاج، في شوط الإمتاع. العنود مع المركز الثاني بن سالمين، واصل مع ثاني الأسماء. ولكن الديحة انطلق الهادي سعيد بن عبد الهادي الشهواني ينطلق مع المركز الأول. ولكن ريم والعنود وصل العطية، وصل المشاغب، يقدم لنا ريم والديحة اللحظات الأخيرة. ولكن ريم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية يقدم لنا ريم. سلام يا المشاغب، سلام، تهانينا والناموس لمالك ريم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية المركز الثاني. وصلت الديحة سعيد بن عبد الهادي الشهواني المركز الثالث العنود محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المركز الرابع. امجاد عبد الهادي بن عبد الله بن محمد بن نايف الهاجري المركز الخامس. جميلة حمد بن محمد بن حمد بن نايفة الهاجري. متابعينا الكرام تهانينا والناموس لمالك ريم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. من فاجأتنا في اللحظات الأخيرة، التوقيت الزمني 9 دقائق 20 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني. الديحة سعيد بن عبد الهادي الشهواني 9 دقائق 20 ثانية 84 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث العنود محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين 9 دقائق 20 ثانية 88 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين ومنه دوما نطلب التوفيق والسداد والنجاح. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في انطلاقات هذا الصباح ومنافسات سن الإجذاع في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس على بركة الله. مشاهدينا الكرام، ينطلق رابع الأشواط، شوط خاص بالقعدان الإنتاج. نتابع هذه الانطلاقة، نتابع هذه المسيرة وهذه الأسماء المتواجدة في هذا الشوط. أبدأ مع موفق محمد بتويب متعب يتقدم مع أول المراكز، بينما أتابع من الجانب الآخر هناك وصول من شباب عبد الله بن سالم بن مسلم بن جار الله يتقدم مع ثاني الأسماء، بينما أتابع القادم في هذه اللحظات يتقدم وافي لخليفة بن علي بن حمد العطية يتقدم مع هذه اللحظات، بينما أتابع القادم هنا يصل غازي راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يتقدم مع رابع المراكز وخامس الأسماء. وصل مطرب فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. هذه الأسماء مشاهدينا الكرام الخمس الأولى المتقدمة في هذا الشوط، في هذا التحدي، في هذا الانطلاق المميز. ولكن أعود إلى المقدمة، أتابع التغيير
غير وافي، انطلق على الصدارة خليفة بن علي بن حمد العطية يتقدم مع أول المراكز والانطلاق هنا مع البداية، بينما أتابع ثاني الأسماء وصل موفق محمد بتويب متعب العريض يتقدم شعاره مع ثاني المراكز، بينما أتابع وصول في هذه اللحظات وصل غازي بشعار راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي بمتابعة حمد بن حمود الوهيبي من يتابعه في التضمير القادم مع ثالث المراكز، بينما أتابع رابع الأسماء وصول من مطرب فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري يتقدم مع هذه اللحظات، ولكن من الجانب الآخر وصل بشار علي بن راشد بن سعيد آل بريص المري قادم بشار في هذه اللحظات. الله يا الأسماء، ووصول من مبلش يصل في هذه اللحظات مبلش لعلي بن متلع بن مسلي العتيبي قادم في هذا الانطلاق وهذا التحدي. الله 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 يا الأسماء، الله يا التحديات، ولكن العودة هناك مع البداية والصدارة وافي على مقدمة شوط خليفة بن علي بن حمد العطية يتقدم مع البداية والصدارة، ولكن أتابع وصل بشار علي بن راشد بن سعيد آل بريص المري يتقدم مع بشار في ثاني المراكز، ولكن الأسماء القادمة أتابع الشعار القادم. وصل مرعوب طالب بن فرج بن محمد المشروم يتدخل في هذه اللحظات، ينضم مع ثالث المراكز. رابع الأسماء هنا القادم غازي راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، وخامسا يتقدم مطرب فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. الله الله، أتابع التحديات، أتابع الانطلاق في منافسات الإجذاع. الله يا أشواط الإنتاج والمنتجين، ولكن أعود هناك مع مقدمة الشوط، مع التحدي الأول، مع الصراع والبداية هناك مع وافي بانطلاق، وافي بتحدي هنا يقود هذه الأسماء، يتقدم على البداية، ينطلق بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية، بينما أتابع القادم بشار يصل مع ثاني المراكز علي بن راشد بن سعيد آل بريص المري يتقدم مع بشار، بينما الوصول وصل غزيلان القادم مع ثالث المراكز محمد بن سعيد بن علي الجربوع المري. وصل شعار الدهن يتقدم وينضم هنا مع ثالث المراكز، بينما أتابع مرعوب طالب بن فرج بن محمد المشروم يتقدم مع رابع المراكز وخامس الأسماء. يصل من الجانب الآخر ظبيان عبد الهادي بن محسن بن راشد الشهواني. وصل ظبيان القادم هنا مع هذه اللحظات. الله يا الأسماء، الله وافي هناك مع البداية. ركز وتابع أيضا هنا وافي وانطلاق المميز على البداية والصدارة. مشاهدينا الكرام، خليفة بن علي بن حمد العطية، ولكن بشار وصل ايضا شعار علي بن راشد بن سعيد آل بريص المري يتقدم مع ثاني المراكز. الدهن قادم مع هذه اللحظات، يقدم غزيلان محمد بن سعيد الجربوعي يتقدم مع انطلاقة هذه اللحظات وغزيلان، بينما أتابع وصل ظبيان عبد الهادي بن محسن بن راشد الشهواني يصل مع رابع الأسماء رباعية، ولكن هناك أتابع شعار المشروم هنا ينطلق مع خامس المراكز بهذه اللحظات. مرعوب طالب بن فرج بن مشروم هنا قادم مع هذه اللحظات مع خامس الأسماء، مع خامس الشعارات، ولكن الله خماسية ماسية، انطلاق خماسي هنا مع الصدارة. بدأنا بالاقتراب، لافتة 1200. الله
الله وافي على الصدارة، وافي على البداية، ولكن شوف القادم بشار الله وهناك وتابع غزيلان قادم، غزيلان وظبيان. الله على الصدارة، الله على الانطلاق. بشار هنا يقود المسيرة. علي بن راشد بن سعيد آل بريس المري هنا مع البداية، ولكن وتابع غزيلان قادم مع ثاني المراكز. محمد بن سعيد بن علي الجربوعي يتقدم مع غزيلان، وهنا ظبيان عبد الهادي بن محسن بن راشد الشهواني تحرك ظبيان. الله الاسماء، ولكن وتابع التقدم هناك. وصل مرحب عبد العزيز بن كردي بالطالب المنخس قادم مع هذه اللحظات، ولكن اعود مع البدايه والصداره. غزيلان هنا مع الصداره، شعار الدهن يغادر بناموس هذا الشوط مع غزيلان. محمد بن سعيد بن علي الجربوع المري ينطلق مع البدايه والصداره. الله على هذا الاداء والانطلاق الممتاز هنا مع غزيلان. غادر الجميع، انتصر في هذا الشوط غزيلان مع الصداره مع ناموس هذا الشوط. محمد بن سعيد بن علي الجربوع المري يغادر بناموس هذا الشوط. الله غزيلان على البداية يحسم هذا الشوط. تهانينا والناموس لمحمد بن سعيد بن علي الجربوع المري، ومشكور يدهن من قدم لنا غزيلان في هذا الشوط. ثاني المراكز بشار علي بن راشد بن سعيد آل بريس المري. ثالث المراكز كان الوصول من مرحب عبد العزيز بن كردي بطالب المنخس المري. رابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام عضيد علي بن ناصر بن سالم الهاشمي. وخامس المراكز وصل ظبيان عبد الهادي بن محسن بن راشد الشهواني. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا متابعينا الكرام. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول غزيلان إلى خط النهاية. 9 دقائق 14 ثانية 94 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن سعيد بن علي الجربوع المري من قدم لنا غزيلان في هذا الشوط. بينما وصل في ثاني المراكز بشار لعلي بن راشد بن سعيد آل بريس المري، وصل بتوقيت زمني ومقداره 9 دقائق 18 ثانية 6 أجزاء من الثانية. هنا لحظات وصول بشار إلى خط النهاية. بينما وصل في ثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من مرحب لعبد العزيز بن كردي بالطالب المنخس المري. وصل في ثالث المراكز ب9 دقائق 22 ثانية 82 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء متواصلين مع حضراتكم مع منافسات صباح هذا اليوم من مهرجان المؤسس لسن الجداع، حيث ينطلق في هذه اللحظات شوطنا الخامس، ويعتبر هذا الشوط أول أشواطنا المفتوحة في صباح هذا اليوم للجداع البكار. في الفترة الصباحية جائزة عينية رصدت للفائزة بالمركز الأول، وهي سيارة نيسان بترول ستيشن اكس اي، بانتظار الفائزة بالمركز الأول وكذلك المالك والمضمر الفائز بناموس هذا الشوط. مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول تصل الشحانية، تصل المقدمة في هذه اللحظات لصالح بن فرج بن حسين بالسيقان مع المقدمة مع صدارة الشوط. ننتقل إلى المركز الثاني ومن تتقدم على صعيد المركز الثاني في هذه اللحظات تصل رافال لحمد بن محمد بن حمد البريدي مع المركز الثاني. ننتقل إلى المركز الثالث، تصل صوغة لمحمد بن راشد بن مسعود مع المركز الثالث. دور المركز الرابع تتقدم زين أو زبن لعلي بن فرج بن دلموك. دور المركز الخامس، والنقلة التالية إلى المركز الخامس تصل سبق لراشد بن مخيت بن مقارح. هذا هو ندانا الأول مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم للمراكز الخمسة المتقدمة الأولى في هذا الشوط الرئيسي المفتوح لأبناء القبائل. انقضت قبل قليل أشواط الإنتاج وبدأنا مع الأشواط المفتوحة في صباح هذا اليوم
من أيام مهرجان المؤسس، الأيام الحافلة بالمنافسات وبالندية والإثارة ما بين المشاركين. ما زالت المقدمة عند بسيقان، عند حسين بن علي. بسيقان يتابع انطلاقة الشحانية اللي على المركز الأول. المركز الثاني رافال لحمد بن محمد بن حمد البريدي مع المركز الثاني، بينما شعار مسعود بن جابر بن مسعود يتقدم على المركز الثالث مع انطلاقة صوغة لمحمد بن راشد بن جابر بن مسعود. المركز الرابع الانطلاق فيه من قبل زبن لعلي بن فرج بن دلموك على المركز الرابع. المركز الخامس سبق، تعود ملكية سبق لراشد بن بخيت بن مقارح. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم في هذا الشوط الرئيسي، في هذا الشوط القوي. شعار هجن السيلية يتقدم مع الزبارة. أول نداء لهجن السيلية، الشعار السيلاوي يصل في هذه اللحظات ويخطف المركز الخامس. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم. 6 كيلومترات، يتبقى تقريبا منتصف المسافة. نقترب من لوحة الإعلان أو لوحة منتصف المسافة. 6 كيلومترات انقضت تقريبا 3، ويتبقى أكثر من 3 كيلومترات شوي عن النيسان بترول ستيشن، عن الوشاح المركز الأول، عن التكريم بمادة الزعفران. نتمنى لكم جميعا التوفيق، نتمنى لكم جميعا الناموس اليوم يا ملاك يا مضمرين، وطيب المشاهدة للسادة المتابعين عبر قناة الريان، عبر قنوات الدوري والكاس، عبر شاشات التلفزة. أرى أسماء بالعين المجردة لم يحن موعد دخولها إلى دائرة الإذاعة، انتظروها. تقترب في هذه اللحظات ود لمحمد بن جابر بن هضبان الفسل مع شعار البطل سالم بن جابر بن جبران، أحد المرشحات أخذت تقترب من دائرة النداء. العودة إلى مقدمة الشوط، إلى شعار بودلموك، إلى زبن اللي على المركز الأول. في هذه اللحظات غيرت الأمور، بدلتها. شعار علي بن فرج بن دلموك مع المركز الأول، ومتابعة محمد بن فرج بن دلموك لها اليوم. يلا يا أبو جاسم، شد الحيل وركز شوي مع انطلاقة زبن اللي تسيطر على المركز الأول، تسيطر على ناموس الشوط المفتوح. شوط مفتوح يا مضمرين، شوط مفتوح. أي مشتريات وإنتاج وكل شيء من أقوى الأشواط الصباحية اليوم، من أقوى أشواطنا في الفترة الصباحية. بينما موعدكم متابعينا الأعزاء مع أشواط الرموز في الفترة المسائية بعد ظهيرة هذا اليوم. الساعة 1 الظهر انطلاقة أشواط الرموز، 6 رموز. أنتم على موعد مع الإثارة والندية. أتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله. زبن أخذت تنطلق، عصاها قوس، العصا قوس يا أبو دلموك، لكن ما يخلونك المضمرين أبدا يا أبو فرج. يا أبو فرج الموقف ما يطمن مع انطلاقة زبن. أرى الشعار السيلاوي قادم، وشعار بالسيقان قادم، وشعار بن جبران وبن مسعود والبريدي وغيرها من الشعارات اللي خلف دائرة النداء. ولكن زبن مع المركز الأول علي بن فرج بن دلموك، أحد الشباب المميزين في التضمير. الله يوفقك اليوم يا أبو فرج، أتمنى لك التوفيق من كل قلبي، ولهجن السيلية ولشعار بالسيقان الشعار الغرفاوي اللي قادم مع المركز الثالث. سيلاوية ولا عند بن دلموك ولا غرفاوية هذا الشوط. الله، وصلكم البطل، يصل البطل سالم بن جابر بن جبران مع ود على المركز الرابع. في هذه اللحظات يتقدم شعار بن جبران. المركز الخامس جابر بن حمد بن مسعود مع المركز الخامس. عودتنا إلى المقدمة، إلى زبن، كيلو ونصف الكيلو يراعي زبن، يراعيها يا بن دلموك. علي بن فرج بن دلموك، علي بن فرج بن دلموك، والشعار السيلاوي خطير. وصل بن جبران، وصل البطل في أشواط الأبطال، في شوط من أشواط الأبطال، شوطنا المفتوح. وين بيروح الشوط المفتوح؟ هل مع هجن السيلية التابعة للسيد عبد الله بن سعيد العيدة ومع المضمر حمد بن راشد بن راية، أم مع علي بن فرج بن دلموك أحد الشباب اللامعين في هذا العالم الساحر، أم مع البطل سالم بن جابر بن جبران وهذه الذلول اللي مرشحة ومصنفة لانتزاع النيسان بترول الستيشن اليوم؟ النيسان مع من هؤلاء المضمرين؟
مع من هؤلاء العمالقة. ولع هذا الشوط الكيلومتر الأخير. هجن السيلية، الشعار السيلاوي، الزبارة رشحها بسام الشمري قبل انطلاقة الشوط. ترشيحك يا بسام، ولكن البطل الله، يا سلام يا سلام. ود وسالم الجبران، هجن السيلية، الزبارة أو ود النيسان بترول ستيشن، وايضا زبن على المركز الثالث. ولكن المعركة بينهم النيسان بترول ما بين ود. عادت الزبارة، عاد الشعار السيلاوي لانتزاع المركز الأول، لانتزاع النيسان بترول الستيشن. يلا يا العيدة، مولر بحركاته، عاد عبد الله بن سعيد العيدة بحركات مولر الفنية، بلمساته السحرية. الله، يبدو بأن العيد الليلة مستعد للرموز. عادت ود، يا سلام يا البطل، يا سلام يا البطل. عادت ود، ولكن الزبارة ترسل التهاني والناموس لعبد الله بن سعيد العيدة، مالك هجن السيلية، مالك الشعار السيلاوي. سلام يا سيلية، سلام. أشكرك على الترشيح يا بسام يا الشمري. لحظات وصول الزبارة إلى خط النهاية. تهانينا والناموس لعبد الله بن سعيد العيدة ولهجن السيلية ولمن قادها حمد بن راشد بن راية. المركز الثاني ود لمحمد بن جابر بن هضبان الفسل. المركز الثالث زبن لعلي بن فرج بن حمد بن دلموك. المركز الرابع الغزيل لعلي بن سالم بن محمد البطين. المركز الخامس كلف لمحمد بن راشد بن تلاب الهاجري. تهانينا والناموس لكل الفائزين ومالك الزبارة هجن السيلية. تهانينا والناموس على فوز الزبارة بالمركز الأول. التوقيت الزمني 9 دقائق 6 ثواني 31 جزء من الثانية. يبدو بأن التوقيت الزمني يتحطم 9-6، يتحطم التوقيت الزمني. أفضل توقيت يسجل معنا في صباح هذا اليوم. تهانينا لهجن السيلية، التهاني لعبد الله بن سعيد العيدة ولحمد بن راشد بن رايه. المركز الثاني ود قطعت المسافة في 9 دقائق 7 ثواني 25 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك ود محمد بن جابر الفسل، والتهاني لسالم بن جابر بن جبران المضمر البطل. تهانينا يا البطل. المركز الثالث وصلت في المركز الثالث وصلت زبن، قطعت المسافة في 9 دقائق 13 ثانية 67 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك زبن علي بن فرج بن دلموك، وتهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، تحية طيبة تتجدد اليوم مع انطلاقة سن الجذاع في هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه، حيث ننطلق في هذه الأثناء مع الأشواط المفتوحة في صبيحة هذا اليوم. شعار اللورد، شعار السيلية، كان حاضرا مع الزبارة منتزعا ومحققا أول نواميس الفترة الصباحية، طبعا خاصة بالأشواط المفتوحة. نهني بوسعيد على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار في هذا اليوم، حصول الزبارة على السيارة في الشوط المفتوح الأول، لتنطلق وتبدأ معركة جديدة في هذه الأثناء مع شوط أول رئيسي خاص طبعا في أشواط الجذاع والشوط المفتوح الخاص بالقعدان. جائزة هذا الشوط سيارة
عينية تويوتا لاند كروزر بيك اب للفائز بالمركز الأول، جوائز نقدية قيمة إلى المركز العاشر. تمنياتي للجميع بالتوفيق إن شاء الله. أبدأ مع المركز الأول مع صدارة ومقدمة الشوط. اللي يحتل المركز الأول يتقدم غادر عبد الله بن راشد بن محمد الزقيبة المري، يحتل صدارة ومقدمة الشوط منطلقا ومندفعا في المركز الأول. النايف على المركز الثاني راشد بن محمد بن حمد بن محمد الدعية مع ثاني المراكز. ثالثها يتقدم وينطلق على المركز الثالث شاهين للسيد ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي على المركز الثالث. ينطلق بالمركز الرابع من؟ المركز الرابع هياض. على المركز الرابع بتواجد أبناء السلطنة. على المركز الرابع صالح بن سعيد بن سالم بن حمد الوهيبي على المركز الرابع، بينما شعار الشرس يتقدم وينطلق على وجود شاهين. على المركز الخامس سعيد بن بطي الزعبي على خامس المراكز. هذا النداء الأول متابعينا مشاهدينا الكرام، إعلاني الأول لهذه المجموعة التي انطلقت واندفعت في هذا المسار، مسار الناموس، مسار الانتصار ومسار الفوز في صباح هذا اليوم. اليوم يوم خاص بالإجداع. الفترة الصباحية أشواط عينية سيارات وأشواط نقدية، وبينما الفترة المسائية كلها سيارات، بالإضافة إلى الأشواط الرئيسية الستة الرموز الحاضرة إن شاء الله، رموز فضية لهذه الفئة، فئة الإجداع. نتمنى التوفيق للجميع. ختمنا ندانا متابعينا ومشاهدينا الكرام عند شعار الزعبي على المركز الخامس. ينطلق شعار الزعبي على المركز الخامس، شاهين سعيد بن بطي الزعبي على المركز الخامس في هذا المسار، في هذا الانطلاق. أتقدم بدوري إلى المركز الرابع، متقدما إلى المركز الرابع شاهين ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي على المركز الرابع. المركز الثالث أتقدم إلى وجود هياض، يا هياض يا هياض صالح بن سعيد الوهيبي، احد شعارات اخواننا من السلطنة، قادم ومندفع ومنطلق في هذا المسار، يبحث عن تحقيق ناموس ليهدي ابناء السلطنة اليوم ناموس في هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الكبير. تقدم الى المركز الثاني شعار الزقيبة. على المركز الثاني شعار الزقيبة عند مغادر. على المركز الثاني عبد الله بن راشد بن محمد الزقيبة المري. على المركز الثاني انتقل الى المركز الاول، المركز الاول الرقم واحد، الرقم الصعب. على المركز الاول النايف، ناف النايف، انطلق النايف، تحرك الدعية. على المركز الاول على صدارة ومقدمة الشوط مع المركز الاول راشد بن محمد بن حمد بن محمد الدعية، متصدرا متقدما منتزعا صدارة المراكز في مقدمة هذا الشوط عند لوحة 2 كيلومترات تقريبا، لكن الهجوم قادم، الهجوم من رقم 8. هذا هو نواف النايف ونواف. على المركز الثاني، على المركز الثاني، على المركز الثاني يتقدم وينطلق. على المركز الثاني، على المركز الثاني نواف سالم بن خجيم بن سالم بن عايض العذبة. على المركز الثاني، على المركز الثاني يتقدم وينطلق. المركز الثالث، المركز الثالث الرسمي، انطلاق رسمي مع هذا الشعار الشطرنجي. يتقدم علي بن فرج، علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. على المركز الثالث، المركز الرابع يتقدم وينطلق الفايز ناصر بن محمد بن سالم الجنيبي من السلطنة قادم، من السلطنة قادم. المركز الخامس اختم نداي ايضا مع شعار الوهيبي. على المركز الخامس، على المركز الخامس شعار الوهيبي مع هياض صالح بن سعيد بن سالم بن حمد الوهيبي. خلاص بدأنا
بدأنا بالانعطاف التدريجي نحو خط النهاية، نحو الناموس. بدأ الكوع الأخير بالظهور أمام هذه السبق وأمام هذه القعدان المنطلقة والمندفعة في مسار الناموس. يا سلام، سيارة تويوتا، سيارة تويوتا لاند كروزر بيك اب في هذا الشوط تحديدا. يا سلام، آخر موديل ينتظر أحد الفائزين. يلا يا النايف، يلا يا النايف، يلا يا النايف. على المركز الأول نواف قادم، نايف ونواف، نايف ونواف، والجنيبي قادم. أبناء السلطنة بن دلموت، الشعار الشطرنجي الوهيبي قادم. بدأت الأمور تقريبا بدأ هذا الشوط بالوضوح. 5 أسماء قوية بينما نحن ننتظر شعار الزعبي وننتظر شعار حسين بن علي بن صالح بن جرحب، وأيضا ننتظر شعار راشد بن حمد بن جار الله المري القادم من الكويت، ممثل الكويت في هذا الشوط. قادم ولكن الأمور بدأ الشباب بالإقلاع مع هذا المسار. خلاص الطريق المستقيم نحو خط النهاية. نواف سالم بن خجيب بن سالم بن عايض العذبة على المركز الأول، يتقدم الأسماء يقودها في المركز الأول. الله، سيطر على السيارة، راح مع الناموس. جود مورنينج. خلاص ما يستاهل العصا نواف. خلوا نواف. خلاص اطمئني يا العذبة، ماذا تبحث؟ عن ماذا؟ السيارة حصلت. خلاص والله ما يستاهل العصا، والله ما يستاهل نواف. جود مورنينج للعذبة، جود مورنينج، صباح الناموس لمالك نواف. سالم بن خجيم بن سالم بن عايض العذبة الذي خطف السيارة في هذا الشوط. تهانينا والناموس على فوز نواف وحصوله على السيارة. المركز الثاني الفائز ناصر بن محمد بن سالم الجنيبي. المركز الثالث مبلش راشد بن حمد بن جار الله المري. المركز الرابع الرسمي علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك. المركز الخامس نمبر 3 وهو الفاري طبعا، الفاري كما هو مدون، حسين بن علي بن صالح بن جرحب المري. تهانينا والناموس متابعينا مشاهدينا الكرام لمالك نواف الذي حقق ناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس. التوقيت الزمني لحظة وصوله إلى خط النهاية 9 دقائق 12 ثانية 18 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني تهنئة خاصة لمالك نواف سالم بن خجيب بن سالم بن عايض بن عذبة. المركز الثاني ما أعطينا توقيته. المركز الثاني الفائز ناصر بن محمد بن سالم الجنيبي. التوقيت الزمني 9 دقائق 20 ثانية 18 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث مبلش راشد بن حمد بن جار الله المري. التوقيت الزمني 9 دقائق 20 ثانية 26 جزء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة بانطلاقة واندفاعة أشواط الأصالة والتراث. انطلاقة الشوط السابع لفئة الإجداع بكار ينطلق من مسافة 6 كيلومترات. الرحلة المتواصلة مع هذه الشعارات التي تنطلق باحثة عن الناموس وعن الانتصار. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول، من هو سعيد الحظ الذي سوف ينتزع السيارة والناموس في مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. ب5 أيام هذا المهرجان نتواصل مع أشواط التحدي والمنافسة، نتابع مجريات هذا الشوط والبداية مع انطلاقة وتحديات
تنفيذ لصالح بن حمد القمرة. السندباد القطري يتواجد في القيادة والريادة، يتواجد في صدارة هذا الشوط. نتابع المركز الثاني، غيوض لمحمد بن عبد الهادي بترحيب بن نايفه الهاجري يتواجد مشاركا مندفعا مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع الانطلاق والتحدي بتواجد التلة بقيادة فرج بن حمد بن علي آل بريس المري مشاركا مع التلة التي بدأت تتسلل بدورها إلى المركز الثاني. المركز الرابع القادمة هنا العنود لهادي بن محمد بن فيصل الهاجري يتواجد في هذا التحدي، ينطلق في هذا المسار المميز مع المركز الرابع. المركز الخامس القادم هنا القادم سعود بن عبد الله بن احمد النعيمي مع الكاسبيه يحتل المركز الخامس مشاركا في هذه المنافسه المميزه. هذه النتيجه مشاهدينا الكرام للخمس المراكز الاولى، للخمس الاسماء التي تسيطر على دائره النداء والاذاعه، تنطلق في موقع واحد وتنفرد في مقدمه هذا الشوط عن بقيه المراكز المشاركه والمتواجده في موقع التحدي والمنافسه في هذا الانطلاق في هذا المسار المميز مع هذه الشعارات الجميله التي تنطلق على ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه. نتابع مسار هذا الشوط، نتابع الاسماء، نتابع الشعارات، نتابع هذه الاصايل الفريده من نوعها تشارك على دره الميادين. نتابع البدايه، نعود مباشره مع الصداره والتغيرات التي جرت وطرت على المقدمه. العنود تتسلل هنا، تتسلل البداية العنود لهادي بن محمد بن فيصل الهاجري يتقدم مع الصدارة، ينفرد في مقدمة هذا الشوط، بينما المركز الثاني التلة هنا قادمة وحاضرة بشعار فرج بن حمد بن علي آل بريس المري يتقدم مشاركا منطلقا في مسار هذا الشوط مع التلة التي تحتل المركز الثاني. نتابع المركز الثالث، شعار ابو عبد الله يتواجد مع الكاسبية تريد ان تكسب الناموس وسيارة هذا الشوط. يتقدم سعود بن عبد الله بن احمد النعيمي منطلق مع مسار المركز الثالث. نتابع المركز الرابع، شعار بن نايفه قادم وحاضر ومتواجد في مسار هذا الشوط مع المركز الرابع. تتقدم غيوض لمحمد بن عبد الهادي بن ترحيب بن نايفه الهاجري يشارك مع غيوض التي تصل في موقع المنافسة والتحدي. نتابع المركز الخامس، المركز الخامس تنفيذ لصالح بن حمد القمرة يشارك في هذا التحدي محمداني متابعا لتنفيذ التي تتواجد وتحتل المركز الخامس ويترقب اللحظات الأخيرة لكي يصل إلى موقع المنافسة والصدارة مع هذه المنافسات المشرفة على أرضية ميدان الشحانية ميدان التحدي. نتابع الأعداد التي تشارك وتنطلق في موقع التحدي والمنافسة مع مسار هذا الشوط. هنالك شعارات لم يحن موعد وصولها، تترقب اللحظات الأخيرة لكي تصل إلى موقع المنافسة والصدارة مباشرة. ولكن نعود مع البداية، نعود مع الصدارة ومقدمة الشوط. التلة تغير، تتسلل إلى المقدمة وإلى الصدارة بقيادة فرج بن حمد بن علي آل بريس المري مع البداية، ينطلق مع الصدارة، ولكن ابو عبد الله مع الكاسبية من الجانب الآخر أيضا يغير إلى الصدارة، ولكن عادت في هذا التحدي العنود لهادي بن محمد بن فيصل الهاجري، ولكن الكاسبية تسللت إلى الصدارة بقيادة سعود بن عبد الله بن أحمد النعيم الذي يتابع، الذي يراقب، الذي ينظر مباشرة إلى الكاسبية التي تسللت إلى المركز الأول مباشرة، باحثة عن الناموس وعن الانتصار، تمهد الطريق نحو الإنجاز ونحو الظفر بناموس هذا الشوط. بينما المركز الثاني التلة حاضرة ومتواجدة في موقع التحدي والمنافسة، تحتل المركز الثاني بقيادة فرج بن حمد بن علي آل بريس المري مع المركز الثاني. المركز الثالث العنود هنا تنطلب شعار هادي بن محمد بن فيصل الهاجري يشارك
في هذا التحدي على المركز الثالث والمركز الرابع. بدأت الشعارات تقترب وتصل إلى موقع التحدي والمنافسة. أول القادمات بلبلة لسعيد بن علي بن سعيد بن محمد الجربوعي، شعار بن مهيرة يتقدم في هذا التحدي على المركز الرابع. والمركز الخامس هنا فرق لسالم بن صالح بن محمد الكبيده المري يتقدم مشاركا مع فرق على المركز الخامس. هذه نتيجة للخمس المراكز الأولى للخمس نجوم المنطلقة في موقع التحدي والمنافسة المتواجدة في صدارة هذا الشوط. بدأت الأوامر في هذه اللحظات مع هذه الأسماء والشعارات المميزة التي تنطلق في هذا المسار، في هذا الانطلاق، في هذا التحدي الكبير والمميز. ولكن نعود مع الصدارة، وبن مهيرة يتسلل من موقع إلى موقع، يتسلل إلى الصدارة مباشرة في هذا التحدي وبهذا المسار الجميل. بلبلة مع الكيلو متر الأخير تعبر نحو الانتصار، تعبر نحو الإنجاز، تعبر بأداء متميز. بدأت تنفرد عن جميع المراكز بقيادة سعيد بن علي بن سعيد بن مهيرة الجربوعي المري. يتقدم في هذا التحدي، يسير بخطى ثابتة نحو الانتصار، نحو الإنجاز، نحو هذا التحدي المميز والجميل. المركز الثاني الكاسبية لسعود بن عبد الله النعيمي. وثالثا تقترب هذه اللحظات عوايد لمحمد بن راشد بن إبراهيم بن راشد آل بحيح المري وبن نايفة وبن هليل. ولكن نسير والمسيرة تسير مع انطلاقة بلبلة مع البداية تنطلق هنا في صدارة هذا الشوط، تنفرد في الصدارة مع تحديات. هذا الشعار شعار سعيد بن علي بن سعيد بن مهيرة المري مع البداية. ولكن نرى هنا عوايد قادمة وحاضرة بقيادة وبتحديات محمد بن راشد بن إبراهيم بن راشد آل بحيح. ولكن نعود مع بلبلة بدون أوامر وبدون تحريكات، تقترب من الإنجاز، تقترب من الانتصار. السيارة يا بن مهيرة تقترب مع اللحظات الأخيرة. 100 متر تفصل بن مهيرة عن ناموس هذا الشوط، وهنا بلبلة تنتزع الناموس وتحقق هذا الانتصار وتفوز بناموس هذا الشوط. تهانينا والف مبروك لسعيد بن علي بن سعيد بن مهيرة المري على انتزاع بلبلة لناموس هذا الشوط بدون أوامر وبدون تحريكات. المركز الثاني عوايد محمد بن راشد بن إبراهيم آل بحيح. المركز الثالث التماس للسيد حسين بن عبد الهادي بن طالب بن هليل. المركز الرابع توق لصالح بن علي بن حسين بن سيقان المري. المركز الخامس متعب المبارك بن محمد بن قطامي المري. هكذا مشاهدينا ومستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسه والتحدي بانطلاقه هذه الاسماء الكبيره والمميزه التي تتواجد في هذه الرياضه العريقه. بلبله جاءت من الخلف مباشره مع انطلاقه مميزه واداء جميل، تنتزع ناموس هذا الشوط وتحقق هذا الانتصار وتفوز بسياره هذا الشوط. 9 دقائق 10 ثواني 57 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لسعيد بن علي بن سعيد بن مهيرة المري على فوز بلبلة بناموس هذا الشوط وتحقيقها للانتصار. المركز الثاني جاءت عوايد بتوقيت زمني مقدر من مسافة 6 كيلومترات 9 دقائق 13 ثانية 14 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن راشد بن إبراهيم بن راشد آل بحيح المري على فوز عوايد في المركز الثاني. المركز الثالث جاءت التماس في المركز الثالث هاي ناموس لحسين بن عبد الهادي بن طالب بن هليل على فوز التماس في المركز الثالث. 9 دقائق 17 ثانية 23 جزء من الثانية. تهاني وناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة. نرحب بحضراتكم ضمن مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. تتواصل التحديات مع ثامن الأشواط، شوط مخصص للقعدان، وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع المقدمة والصدارة والمركز
الأول في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق على أول المراكز وأول التحديات. هذا هو مشاهدينا الأعزاء متعب للسيد سالم بن عبد الله بن سعد بن محمد الهاجري على أول المراكز، بينما المركز الثاني القادم في هذه اللحظات والمنطلق في هذا التحدي الكبير يحضر في هذا الشوط بشاش للسيد راشد بن عبد الله بن علي بن حمد الفهيدة المري يحتل المركز الثاني، والمركز الثالث شاهين للسيد علي بن جهيم بن عبد الهادي المري على مستوى المركز الثالث، بينما المركز الرابع نتابع القادم مشاهدينا الكرام في هذا الانطلاق وفي هذا التواجد على مستوى المركز الرابع برق للسيد عويضة بن خميس بن عويضة المريخي يحتل المركز الرابع من خلال تواجد برق، بينما المركز الخامس خامس المراكز وخامس التحديات الفايز لهجن السيلية يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى مع النداء الأول وتحديات سن الإجذاع سن الإبداع والتحدي. ونعود مباشرة إلى متعب للسيد سالم بن عبد الله بن سعد بن محمد الهاجري، يقدم لنا متعب على أول المراكز وأول التحديات، بينما المركز الثاني يصل في هذه اللحظات والمنطلق في هذا التحدي الكبير يحضر في هذا الشوط بشاش بشعار راشد بن عبد الله بن علي بن حمد الفهيدة المري، بينما المركز الرابع شاهين لعلي بن جهي بن عبد الهادي المري، بينما المركز الخامس بشاش لراشد بن عبد الله بن علي بن حمد الفهيدة المري على مستوى المركز الرابع، بينما المركز الخامس يصل في هذه اللحظات ويتقدم برق لعويضة بن خميس بن عويضة المريخي. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء، وهناك أسماء وشعارات لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز الأولى. عودة مباشرة إلى الصدارة لنتابع متعب، أتعب الجميع بانطلاقاته وبتواجده على الصدارة. هذا هو متعب في المركز الأول السيد سالم بن عبد الله بن سعد بن محمد الهاجري على أول المراكز، بينما المركز الثاني بشاش يتواجد بشعار راشد بن عبد الله بن حمد الفهيدة المري، بينما المركز الثالث اللي يتسلل مباشرة وخطف المركز الأول. نتابع من الجانب الآخر القادم والمنطلق مشاهدينا الكرام، القادم شاهين لعلي بن جهي بن عبد الهادي المري، بينما المركز الرابع نتابع شواش لفالح بن راشد بن فالح الساعي الهاجري يحتل المركز الرابع، بينما المركز الخامس شعار هجن السيلية القادم هنا مشاهدينا الكرام من خلال الفايز لهجن السيلية يحتل المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى، ولكن نعود إلى البداية لنتابع الأمور والتغيير اللي طرأ وجرى على مقدمة هذا الشوط. نتابع شعار الهاجر يتسلل إلى أول المراكز، إلى أول التحديات. يا سلام يا سلام يا هذا الانطلاق والتواجد. شعار أيضا مشاهدينا الأعزاء فالح بن راشد بن فالح الساعي الهاجري يقدم شواش على أول المراكز، بينما المركز الثاني يتقدم في هذه اللحظات مشاهدينا الأعزاء شاهين علي بن جهي بن عبد الهادي المري مع ثاني المراكز. المركز الثالث أرى الانطلاق في هذه اللحظات من قبل متعب لسالم بن عبد الله بن سعد بن محمد الهاجري يحتل المركز الثالث، بينما المركز الرابع بشاش راشد بن عبد الله بن علي بن حمد الفهيدة المري. ولكن هنا شعار أيضا السندباد القطري قادم بكل قوة مع تحديات الرهاوي. سعود بن صالح بن حمد القمرة المري يتواجد في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى. السيارة بالانتظار تويوتا لاند كروزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. ونعود مباشرة مع المراكز الخمسة الأولى اللي معلنة الانطلاق والمنفردة عن بقية المراكز. نتابع
5 مراكز في موقع واحد. لائحة 2 كيلومترات الفاصلة عن الناموس، وشواش على البداية، شواش على المقدمة. فالح بن راشد بن فالح الساعي الهاجري يقدم شواش، ولكن القادم شاهين علي بن جهي بن عبد الهادي المري مع المركز الثاني. وهنا مشاهدينا الكرام أيضا القادم والمنطلق في هذا التحدي متعب سالم بن عبد الله بن سعد بن محمد الهاجري. والمركز الرابع الرهاوي، يتدخل الرهاوي لسعود بن صالح بن حمد القمرة المري بمتابعة حمد بن سالم بن جهويل. من يتابع هذا الانطلاق في المركز الرابع مع الرهاوي. المركز الخامس وصل في هذه اللحظات بشاش لراشد بن عبد الله بن علي بن حمد الفيده المري. هذه النتيجة مشاهدي الأعزاء 1500 متر، 1500 متر عن خط نهاية وعن الفوز والناموس. السيارة بالانتظار، السيارة والزعفران. نتابع مشاهدينا الأعزاء المعركة والأسماء بدأت تتدخل وتنطلق مشاهدينا الأعزاء في هذا التحدي الكبير. ولكن نتابع شواش على البداية. 1200 يا مالك شواش. ركز والتركيز مطلوب في هذا الشوط. أرى أسماء قوية قادمة بكل قوة. شواش مع البداية. فالح بن راشد بن فالح الساعي الهاجري يقدم شواش على البداية، ولكن القادم متعب سالم بن عبد الله بن سعد بن محمد الهاجري. ولكن يتحرك شعار القمرة مع الرهاوي. سعود بن صالح بن حمد القمرة المري مع المركز الثالث، يغير مباشرة إلى المركز الثاني، بينما شعار بن جهيم في المركز الرابع من خلال تواجد شاهين علي بن جهيم بن عبد الهادي المري. ولكن نعود إلى الصراع ما بين شواش والرهاوي. اللحظات الأخيرة هنا مشاهدينا الأعزاء. شواش مع البداية، شواش مع التحدي بدون أي أوامر ولا تعليمات. ينطلق فالح بن راشد بن فالح الساعي الهاجري مع شواش على البداية. الله يا شواش. ولكن الرهاوي صدرت الأوامر مشاهدينا الأعزاء. انطلق في هذا التحدي الرهاوي. سعود بن صالح بن حمد القمرة هنا مشاهدينا الأعزاء يتواجد مع الرهاوي. ولكن شواش صامد حتى هذه اللحظات مع هذه المعركة الخطيرة ما بين شواش والرهاوي. اللحظات الأخيرة، ولكن خلاص الناموس مع شواش. تهانينا والناموس لفالح بن راشد بن فالح الهاجري على فوز شواش بالمركز الأول واختطاف السيارة. تهانينا وألف مبروك على هذا الإنجاز المستحق في هذا المهرجان الغالي. هذا هو شواش يصل إلى خط نهاية معلن الفوز والناموس. المركز الثاني الرهاوي لسعود بن صالح بن حمد القمر. المركز الثالث نيشان لسالم بن صقر بن سالم المريخي. المركز الرابع كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل الفهد لصالح بن حمد بن محمد بن جرحة. بالمركز الخامس كان الوصول من قبل شاهين لعلي بن جهي بن عبد الهادي المري. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمسة الأولى. تهانينا والناموس لمالك شواش على هذا الفوز. فالح بن راشد بن فالح الساعي الهاجري. التوقيت الزمني لحظة الوصول والعبور إلى خط النهاية 9 دقائق 11 ثانية 80 جزء من الثانية. هو توقيت شواش صاحب المركز الأول وصاحب السيارة في هذا الشوط. المركز الثاني حل فيه الرهاوي لسعود بن صالح بن حمد القمرة بمتابعة حمد بن سالم بن جهويل. 9 دقائق 13 ثانية 61 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث كان الوصول مشاهدينا الكرام من قبل نيشان لسالم بن صقر بن سالم بن راشد المريخي. التوقيت الزمني 9 دقائق 16 ثانية و97 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، انطلق الشوط التاسع والمخصص
البكار الجذاع المسافة 6 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط، وهذه البكار الجذاع هنا نتابعها في هذه اللحظات وانطلاقتها. وجائزة هذا الشوط سيارة عبارة عن شوفرليه تاهو ستيشن للفائز بالمركز الأول. نتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط واندفاعته في هذه المقدمة والصدارة مع المراكز الأولى. نتابع في هذه اللحظات هناك المقدمة والصدارة مع شموخ لحمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري على المقدمة وعلى المركز الأول في هذه اللحظات، من سجل له نقطة ذهبية في أيضا في هذا المهرجان. نتابع في هذه اللحظات المركز الثاني. نتابع الانطلاق والاندفاع مع أنقرة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على المركز الثاني في هذه اللحظات مع أنقرة المنطلقة والمندفعة، بينما المركز الثالث نتابع الداودية لعلي بن عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي متواجد هنا في هذه اللحظات. نتابع في هذه اللحظات مع الداودية منطلق ومندفع، بينما المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات الوصول ولحظات التعرف على المركز الرابع شعار بالضعيف هنا متواجد في هذه اللحظات. نتابعه ونتابع انطلاقته في هذا ايضا. هناك يبدو انها اللي ايضا رقمها محجوب عنا، بينما المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات المعجزه لجابر بن حمد بن جابر العويج البريدي هنا موجود ايضا في هذا الشوط منطلق مع المعجزه، بينما ايضا نرى التسلل في هذه اللحظات والوصول والقدوم من الماهره لحسن بن راشد بن حسن الجفالي النعيمي ايضا هنا متواجد في هذا الانطلاق والاندفاع مع المركز الخامس، بدا يتسلل ايضا بهذا الاندفاع. نتابع هذه الاسماء المنطلقه والمندفعه في هذا الشوط لانتزاع السياره، لانتزاع الشوفرليه التاهو. يا سلام، هناك ايضا نعود الى مقدمه الشوط والى الصداره والاندفاع مع المركز الاول مع شموخ يا شموخ اللي على المقدمه وعلى المركز الاول. نتابعها ونتابع اندفاعاتها في هذا الصباح. هنا نتابع شموخ لحمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري. نتابع المركز الثاني، نتابع هذه اللي على المركز الثاني أنقرة على المركز الثاني، أنقرة المتواجدة لأيضا ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، بينما المركز الثالث نتابع في هذه اللحظات صاحبة المركز الثالث اللي وصلتنا في لأحمد بن عيسى بن حمد بن محمد الكعبي على المركز الثالث. المركز الرابع نتابع صاحبة المركز الرابع اللي هي المعجزة لجابر بن حمد بن جابر بن عويج البريدي. يا سلام، متواجد في هذه اللحظات مع المركز الرابع هنا منطلق ومندفع، بينما المركز الخامس طرابلس لمنصور بن خليل بن ناصر الخليل الشهواني مع المركز الخامس في هذه اللحظات. نتابع هذه الاسماء المنطلقه المندفعه. أنقرة غيرت على المقدمه مباشره، بينما ارى المعجزه قادمه. وركز يا عبد الله وعبد الرحمن هنا مع المعجزه اللي على المركز الثاني مندفعه، بينما المركز الثالث في لاحمد بن عيسى بن حمد الكعبي قادم بكل قوه بهذا الشعار بهذا الاداء بهذا التميز. بينما اللي حضرت هنا ايضا اللقطه لمحمد بن علي بن حمد بن عبد الهادي الجذنه. يا سلام يا بن جذنه، هنا ايضا يبي يرسل السلامات لاهل اللقطه. يا سلام بانطلاقته في هذه اللحظات مع محمد بن علي بن جذنه المري هنا في هذه اللحظات. المركز الخامس نتابع هنا اول نداء لمنصوره لابراهيم بن حمد بن فهد النعيمي ايضا متواجد هنا الرمزاني، بينما ايضا نرى الاسماء المنطلقه هنا الشعارات القادمه. هنا ايضا اسماء مندفعه. يا سلام، هناك اسياد لاحمد بن علي بن راشد السبيعي، وايضا هنا قدوم من طرابلس لمنصور بن خليل ايضا. يا سلام يا هذا الشوط، يا سلام يا هذه التحديات والمنافسه الشيقه والتنافس على ايضا سياره هذا الشوط بانتظار الفائزين. يا سلام، انتصفت المسافه
المسافة كيلوين ونص، وهناك أيضا هناك الكيلوين ونص الأخيرة. نتابع وإياكم أنقرة اللي على المقدمة، اللي على الصدارة مندفعة هنا في هذه اللحظات. نتابعها لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على مقدمة هذا الشوط، على المقدمة اندفاع، مقدمة وصدارة وتحدي وتنافس قوي مع أنقرة اللي بالمركز الأول، بينما المركز الثاني المعجزة قادمة مع المركز الثاني. يا سلام يا المعجزة اللي على المركز الثاني مندفعة في هذه اللحظات. نتابعها لجابر بن حمد بن جابر العويج المري هنا في هذه اللحظات، بينما المركز الثالث نتابع هنا اللقطة لمحمد بن علي بن جذنة المري. يا سلام مع المركز الثالث في التنافس في التحدي، 3 في موقع واحد. نشاهدها لقطة جميلة مع الثلاث اللي على المقدمة، بينما المركز الرابع نتابع في لأحمد بن عيسى بن حمد بن محمد الكعبي قادم مع هذا الشعار. يبدو لي على المركز الرابع مندفع ومنطلق، بينما أول ندى هنا أيضا لضبا لمحمد بن سالم بن محمد بن مانع أيضا قادم مع المركز الخامس في هذه اللحظات. نتابع هناك شعار السيلية أيضا قادم وشعار خليل. يا سلام يا سلام الله، ولكن بنعود إلى المقدمة. وإن سألتونا عن الموقع، نحن أيضا مع بوابة 1500 متر الأخيرة. يا سلام يا بن جذنة يا بن جذنة يا بن جذنة يا محمد يا محمد أيضا هنا. يا سلام من يدعم هذا الشعار. نتابع في هذه اللحظات مع اللقطة على المركز الأول، بينما المعجزة على المركز الثاني بعد غياب من الوعكة الصحية. هنا أيضا لجابر بن حمد بن عويج. يا سلام وركز يا عبد الله هناك بانطلاقتك، بينما المركز الثالث وصل بن مانع مع ضبا لمحمد بن سالم بن محمد بن مانع المري. أنقرة على المركز الرابع. نتابع هنا شعار المسند المركز الخامس. نتابع في هذه اللحظات اللي قادمة هناك الهفي لأحمد بن عيسى بن حمد الكعبي، ولكن نرى هجن السيلية مع تأمين لهجن السيلية قادمة، ولكن في أيضا هناك نعود إلى المقدمة وإلى اللقطة والمعجزة. يا سلام يا سلام مع 800 متر الأخيرة، 800 متر على الفوز، 800 متر على الناموس، ولكن الله يا التحدي والتنافس ما بين اللقطة وما بين هنا أيضا ما بين ضبا والمعجزة. يا سلام ركزوا على هذا الأداء. أنقرة قادمة مع المركز الرابع، أنقرة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند أول ندى. شوفوا اللي قادمة هناك في هذه اللحظات. نتابع وإياكم هنا هذا الاندفاع مع الانطلاقة. يا سلام طواري راشد بن جابر بن راشد بن كخان النابت، ولكن نعود إلى المقدمة وإلى الثلاثية القوية الماسية واللقطة السيارة يا بن جذنة يا سلام يا محمد يا بن علي يا بن جذنة. والمعجزة قادمة مع جابر بن حمد بن جابر العويج. ركز يا عبد الله أيضا هنا بانطلاقتك وعبد الرحمن. يا سلام ولكن الأمتار الأخيرة، الأمتار الخطيرة. سلام يا بن جذنة، سلام مع اللقطة، ونرسل السلامات لأهل اللقطة يا بن جذنة. سلام وتحية واحترام على فوز اللقطة وانتزاعها لسيارة هذا الشوط. التهنئة موصولة أيضا على هذا الفوز. المركز الثاني المعجزة لجابر بن حمد بن جابر بن عويج البريد. المركز الثاني، المركز الثالث هناك أيضا اللي هي ضبا لمحمد بن سالم بن محمد بن مانع. المركز الرابع العزوم لمحمد بن عبد الله بن علي الشبح. المركز الخامس وصلتنا هناك في لأحمد بن عيسى بن حمد الكعبي. تهانينا والناموس ساعة الوصول إلى خط النهاية. شاهد يلي بتشاهد، شاهد هذا الأداء والتميز مع اللقطة اللي أيضا قادمة بكل قوة. توقيتها 9 دقائق 22 ثانية 25 جزء من الثانية. تهانينا لمحمد بن علي بن جذنة أيضا على هذا الناموس المستحق مع اللقطة اللي انتزعت الفوز ورسالة السلامات الصباحية إلى اللقطة هناك أيضا مع
هذا الناموس. بينما المركز الثاني وصلت المعجزة اللي قدمت العرض، تشكر عليه تهانينا. والناموس والتوقيت 9 دقائق 23 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن حمد بن عويج أيضا، وجابر بن حمد بن عويج، وأيضا عبد الرحمن. بينما المركز الثالث وصلتنا هنا أيضا اللي وصلتنا ضبا لمحمد بن سالم بن مانعة، توقيتها 9 دقائق 23 ثانية 55 جزء من الثانية. تهانينا لبن مانعة على ثالث المراكز. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. على بركة الله انطلق الشوط العاشر بتعداد أشواط هذه الفترة الصباحية قبل لحظات مع تحديات هذه الشعارات الحاضرة مع سن الإجذاع، مع سن الامتاع والمتعة بحضور هذه الشعارات الكبيرة المتواجدة الحافلة بالإنجازات، هذه الأعداد الهائلة التي تشارك في هذا المهرجان الغالي. فإن دل ذلك على هذه الأعداد يدل على نجاح هذا المهرجان بشتى مقاييسه، بأيضا أشواطه العينية وأشواطه النقدية ورموزه الثمينة مع تحديات هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. لنبدأ مع مسيرة هذا الشوط والمركز الأول، ليتابع مرضي على المقدمة والصدارة. تعود الملكية لصالح بن حمد بن راشد آل بريس المري، يقدم لنا انطلاقة مرضي على البداية. المركز الثاني أتابع معكم تقدم بواج من يحمل الرقم 2 عبد الله بن حزام بن راشد الزعبي، يقدم لنا انطلاقة شعاره. المركز الثالث أرى وأتابع مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري، يقدم لنا انطلاقة المركز الثالث. المركز الرابع غدومي وانطلاقة وتقدم الخلاوي عبد الله بن سحمان بن عبد الله الغالي المري مع انطلاقة المركز الرابع. خامسا أتابع معكم تقدم شاهين عبد الله بن ناصر بن مبارك بن سويد الهاجري مع انطلاقة المركز الخامس. شعار بن سويد يحضر ويتواجد مع الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة، وهنالك خلف الخمس شوفوا الأعداد، شوفوا الشعارات والانطلاقات والتحديات والحضور لشعارات أبناء القبائل، أبناء دول مجلس التعاون، الضيوف الأعزاء وأبناء هذا الوطن المشاركين مع تحديات سن الإجذاع ومسافة 6 كيلومترات التي تحكي لنا قصة ورواية وتحديات أشواط هذا الصباح. شكرا يا بن خزينة على هذه اللقطات الجميلة، ليستمتع المتابع والمشاهد لهذه الرياضة خلف شاشة قناة الريان الفضائية، القناة الناقلة لأحداث ووقائع هذا المهرجان بتحدياته. لنعود بحضراتكم إلى المقدمة، وكأني أرى الأسماء الأربعة بدأت تنعزل عن بقية الأسماء الحاضرة في هذه التحديات. في لقطة جميلة نتابع بهذه اللحظات مقدم الحجر المشاركة الحاضرة، وأيضا لقطة للأعداد الحاضرة بتحدياتها وبمشاركاتها وبقدومها نحو التتويج ونحو بوابة الناموس. انتصفت المسافة، انتصفت المسيرة، انقضت 3 كيلومترات وتبقت مثلها بالتحديات. لنبدأ بفتح سجلات جديدة مع 3 كيلومترات النهائية المتبقية، مع نداء للأسماء. أرى تغيير للمراكز، أرى تغيير للشعارات، أرى أسماء بدأت تخطف المقدمة وتسحب البساط لتكون هي الرائدة المسيطرة على المقدمة ومع الريادة. لنتابع معكم بواج على المركز الأول وعلى الصدارة والمقدمة، يحمل لنا شعار عبد الله بن حزام بن راشد الزعبي مع المقدمة ومع
مع الصدارة. هذا الشعار كان موفقا في هذا المهرجان، كان له الحضور القوي في هذا المهرجان في سن الحقائق وفي الملتقى الجميل مع اللقاية، ليقدم لنا المتعة مع سن الإجزاء مع انطلاقة البداية. المركز الثاني أتابع من الجانب الأيمن غدومي والتقدم مرضي لصالح بن حمد بن راشد آل بريس المري، ليقدم لنا صالح ما يرضي جماهير مع مرضي المتقدم على المركز الثاني. لكن أرى وأتابع المركز الثاني بدأ ينخطف من قبل وقاض على المركز الثاني لعبد الله بن سعيد بن فجاد آل منيف الهاجري، يقدم لنا شعاره لوكون. وصل ازهل قادم من الاسماء المرشحه القويه الحاضره بهذه التحديات. وصل الشرقي صالح بن حمد الشرقي ليقدم لنا شعاره مع تحديات الاسماء القادمه والمنطلقه، ليكون من الاسماء الخطيره التي تحضر بهذه التحديات. يحمل ازهل الرقم 5 ليتقدم مع المالك محمد بن جابر بن صالح بن جابر الشرقي على المركز الثاني. المركز الثالث أتابع معكم التقدم مشاهدينا الكرام من قبل بوادي عبد الله بن حزام الراشد بن عبد الله الزعبي. المركز الرابع وصول مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر بن شابل المري على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع معكم التقدم مشاهدينا الكرام من قبل الفارس صالح بن مفتاح بن فرج العبد الله مع المركز الخامس. ونعود إلى البداية، إلى المقدمة، إلى الصدارة، إلى القيادة، إلى الريادة وإلى المتقدم وقاض على المركز الأول عبد الله بن سعيد بن فجاد آل منيف الهاجري، يقدم لنا بن منيف هذا الانطلاق اللي كيف انطلاق نحو الناموس، نحو الانتصار، نحو الفوز مع تحية لافتة 1200. خلاص راح الكثير وما بقل القليل. الاسماء بدأت تتحرك بهذه اللحظات، بدأت الشعارات تظهر وتتضح وتبين بهذه الانطلاقة. وقاض يفتتح مجريات الكيلومتر الأخير. بن منيف في مركز الكيف في المركز الأول، لكن ازهل كأني به يقول ازهل الناموس يا الشرقي على المركز الثاني. الله بن دلموك على المركز الثالث. وصل الشنجل ليقدم لنا راعي كرار انطلاقاته مع المركز الثالث مع انطلاقته وتقدم مكرم سالم بن ناصر الشنجل. لكن ازهل على البداية، ازهل على المقدمة، الشنجل قادم. الله يا الانطلاق يا التحليق. الشرقي على المركز الأول مع المقدمة والصدارة، بن الشنجل على المركز الثاني. منافسة ثنائية، الشنجل شعاره الشرقي وشعاره. ازهل على المركز الأول، ازهل على البداية، على المقدمة، على الصدارة، نحو الناموس، نحو التتويج، نحو الانطلاق. ركز يا عبد الله، هذا الانطلاق المميز. عبد الله يقدم لنا انطلاقة ازهل نحو الناموس والتتويج، مختطفا أول المراكز، مختطفا ناموس الشوط. بن الشرقي مع الانتصار، مع الفوز، مع التتويج. سلام يا ازهل، سلام يا الشرقي، سلام مع المركز الأول. الثاني والتبريكات للوالد صالح بن حمد الشرقي ولعبد الله والجابر وللإخوان الكرام على هذا الفوز المستحق وعلى اختطاف ازهل على المركز الأول. المركز الثاني وصل مكرم لسالم بن ناصر بن محمد الشنجل. المركز الثالث كان الوصول من قبل لهب لحمد بن صالح بن دلموك. المركز الرابع وصل النداوي لمحمد بن عبد الله الفهيد. المركز الخامس كان الوصول من الكايد لعلي بن راشد بن سعيد البريص المري. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، تابعنا معكم ازهل من خطف ناموسي هذا الشوط. توقيت الزمن 9 دقائق 18 ثانية 69 زمن الثانية. التهاني والتبريكات لمحمد بن جابر بن صالح بن جابر الشرقي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كان الوصول من قبل مشاهدينا الكرام كرم 9 دقائق 19 ثانية 49 زمن الثانية. التهاني والتبريكات لسالم بن ناصر محمد بن ناصر الشرقي. المركز الثالث كان الوصول
من قبل شعار بن دلموك، لهب توقيت الزمن 9 دقائق 21:89 الزمن الثانية. الثاني تركها لحمد بن صالح بن حمد بن ناصر بن دلموك المري. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام، نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نحييكم مع انطلاقة أخرى من انطلاقاتنا مع هذا الصباح المشرق الجميل من هنا من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن ضمن منافسات وتحديات مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. شوط ينتهي وآخر تعلن انطلاقته مع تحديات سن الإذاع في انطلاقات ومسار 6 كيلومترات. نتابع مع حضراتكم انطلاقة شوطنا 11 من مجموع أشواطنا في هذا الصباح، أيضا مع تحديات هذا المسار الكبير. وشوط يخص البكار، الجائزة عبارة عن GMC يوغن ستيشن مقدمة لصاحب المركز الأول. تمنياتنا بالتوفيق لكافة الأسماء المشاركة في هذا الشوط. ونبدأ مباشرة مع المقدمة، نبدأ بالتعرف على المراكز الخمسة المندفعة في هذا المسار. قيادة من تقود هذه الأسماء منطلقة مع المركز الأول من هجن السيلية، تتقدم في هذا الشوط بتحدياتها الجميلة، تحمل لشعار هجن السيلية وقيادة مع القيادة الأولى في أول الأمتار. نقل إلى ثاني المراكز، وتابع التواجد من سياسة اللي خذت المركز الثاني لجابر بن هادي بن حمد البريدي المري الذي يقدم سياسة على مستوى المركز الثاني. تلتها على ثالث المراكز، أو تابع مشاهدينا الأعزاء في ثالث المراكز من الجانب الآخر اسم الدانة اللي تتقدم لراشد بن حمد بن قعيس المري، يتقدم مع الدانة في ثالث المراكز. والمركز الرابع، رابع المراكز هذه بلشة ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي الذي يتقدم مع بلشة في المركز الرابع. وخامس المراكز شعار البرنس بدأ يتحدى هناك مع وجود وقود من تسير في هذا الشوط محمد بن طالب بن عقيل. هذه نتيجتنا في هذا التحدي الأول مع أول أمتارنا على مدى 6 كيلومترات للخمس المراكز المتقدمة في هذا الشوط. بينما نسير مع تحديات أخرى أيضا خلف دائرة الندى، هناك أسماء وشعارات قادمة في هذا المسار الصباح الجميل، مشاركة هنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن الذي يرحب بأبناء دول مجلس التعاون الخليجي في هذا الكرنفال السنوي. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى مركز القمة، إلى البداية وقيادة مشاهدينا الأعزاء في مقدمة الشوط. قيادة مع المركز الأول، قيادة مع الانتصار مع هجن السيلية، منطلقة في هذا الشوط الجميل، مندفعة هناك مع القمة مع القيادة الأولى مع هذه الاندفاع. بينما على المركز الثاني تابع هذا المنظر الجميل مع هذه الأسماء القادمة مع ثاني المراكز، وتابع التواجد في هذه اللحظات من بلشة اللي في المركز الثاني ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي، يتقدم شعار القرشي مع تحديات بلشة قادم في هذا الشوط، يبغى الناموس، يبغى الانتصار في هذا التحدي الكبير. بينما سياسة في المركز الثاني جابر بن هادي بن حمد البريدي يتقدم مع شعاره على مستوى المركز الثالث في هذا التحدي الجميل. وفي رابع المركز الرابع، شوف الأسماء اللي بدأت تتحرك في هذه اللحظات. هناك التواجد مشاهدينا الأعزاء من صدى قادمة في أول إذاعة لعلي بن سعيد أو علي بن سعد بن راشد العنزان النعيمي، قادم النعيمي مع صدى على المركز الرابع. أما في خامس المراكز، في المركز الخامس الدانة مع خامس المراكز لراشد بن حمد بن محمد بن قعيس المري، يتقدم في خامس المراكز مع مشاركة الدانة في هذا الشوط. إذا مشاهدينا الأعزاء، هذه انطلاقتنا وهذه تحدياتنا الصباحية الجميلة مع سن الإذاعة، سن الإمتاع
والإبداع هنا مع ال6 كيلومترات. ما شاء الله تحديات جميلة على أرضية ميدان التحدي. الناموس غالي، الزعفران بالانتظار، السيارة حاضرة، GMC يوغن ستيشن مقدمة في هذا الشوط مع هذا التحدي الكبير. ما شاء الله تبارك الرحمن في أغلى المهرجانات مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. نسير بتحديات هذا المسار الجميل. نتمنى التوفيق لكل الأخوة المشاركين والمنطلقين في هذا التحدي الصباح الجميل. عودة مع قيادة من هجن السيلية المتقدمة مع المركز الأول مع الصدارة مع البداية على قمة هرم هذا الشوط. ولكن تابع النعيمي اللي بدأ يسير مع صدى في هذه اللحظات، بدأ يقدم صدى على مركز القمة. هذه صدى اللي غيرت مباشرة إلى مقدمة الشوط. علي بن سعد بن راشد آل عنزان النعيمي يغير في هذه اللحظات مع لوحة الاثنين. تتقدم صدى في هذه اللحظة المركز الثالث. تواجد من بلشة مع ثالث المراكز ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي قادم بتحدياته الكبيرة مع انطلاقة بلشة. وصلت الأسماء، بدأت السرعة، بدأت الإثارة، تحرك الجميع في هذه اللحظات. تابع الدانة مع رابع المراكز راشد بن حمد بن محمد بن قعيس المري يتقدم مع الدانة على المركز الرابع. وفي خامس المركز الخامس سياسة قادمة لجابر بن هادي بن حمد البريد المري يتقدم مع سياسة. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، بدأ الجميع هنا بالاقتراب نحو دائرة الندى مع الخمس المراكز المذاعة. الله، تابع الأداء الجميل على خط البداية. ياهو شوط وياهي منافسة كبيرة في هذا الأداء الجميل. 1200 عن خط النهاية يا مضمرين. نتابع البداية الأولى، نتابع مقدمة الشوط بين الثنتين، ما بين قيادة ما بين صدى، لكن هجن السيلية مع صدى هناك من ميمنة الميدان تتقدم في هذه اللحظات بالتحديات الكبيرة مع قيادة في قمة هذا الشوط. المركز الثاني صدى مع تحديات النعيمي. وفي ثالث المراكز بلشة قادمة القرشي مع ثالث المراكز. وفي المركز الرابع الدانة. المركز الخامس سياسة. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات. شوف هذا التحدي الكبير في أجواء الكيلومتر الأخير. أشوف هجوم هناك، هجوم مع هذا التحدي الكبير من الأسماء القادمة. لكن بلشة القرشي في المقدمة في الصدارة. بدأت التعليمات، بدأ الانطلاق نحو خط النهاية، نحو السيارة، نحو الانتصار، نحو الفوز والانطلاق الكبير. ما شاء الله تبارك الرحمن. بلشة ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي إلى أبناء المملكة العربية السعودية، إلى أهالي الطائف الحاضرين هنا والممثلين لأبناء الطائف. خير تمثيل على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. سلام بلشة، سلام القرشي، سلام لأبناء أيضا المملكة العربية السعودية. مشكور يا القرشي، خلاص ما يبغي لها ضربة. هذه بلشة غادرت بقوة نحو خط النهاية، تستعرض أمام الجميع، أمام الجمهور، أمام العدسات الريان. تهانينا والناموس للقرشي، هذا الفوز والانتصار. ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي وسلام الطايف. سلام المركز الثاني من وصلت سياسة لجابر بن هادي بن حمد البريد المري. المركز الثالث كان من نصيب نوف لعلي بن محمد الشيبة. المركز الرابع، رابع المراكز خيرة عبد الله بن حمد بن راشد المري. وفي خامس المراكز من وصلت مشاهدينا الاعزاء صيحة لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء. ولكن بلشة حققت الناموس والانتصار في شوطنا الماضي. مهدي السلامات الى ابناء المملكة العربية السعودية والى اهالي الطائف. هذا الفوز والانتصار توقيتها الزمني قطعت مسافة 6 كيلومتر في 9 دقائق 16 ثانية 27 جزء من الثانية. تهانينا لماجد بن مذكر بن مسفر القرشي على فوز بلشة بالمركز الاول. اما ثاني المراكز فوصلت في ثاني المراكز مشاهدينا الاعزاء كان الوصول من سياسة، ننتظر وصولها
إلى خط النهاية مع لحظات الإعادة لنتابع مع حضراتكم التوقيت الزمني. لحظة قدوم سياسة ما شاء الله يا بلشة، أخذت فارق كبير بينها وبين بقية المراكز. هذه مشاهدينا الأعزاء سياسة اللي وصلت في المركز الثاني، توقيتها 9 دقائق 22 ثانية 74 جزء من الثاني. تهانينا لجابر بن هادي بن حمد البريدي المري على فوز سياسة بالمركز الثاني. أما ثالث المركز الثالث وصلت نوف وتوقيتها 9 دقائق 22 ثانية 78 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعلي بن محمد بن علي الشيب المري على فوز نوف بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه نطلب السداد والتوفيق والنجاح. متابعينا مشاهدينا الكرام، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوطنا الثاني عشر للقعدان الإجذاع، ومن مسافة 6 كيلومترات. جائزة هذا الشوط شيفروليه سيلفرادو بيك اب. إذا متابعينا الأعزاء انطلقت هذه الأسماء، اندفعت هذه الشعارات. على بركة الله تقدم مباشرة مع المركز الأول مبعد حمد بن جبر بن شمسان الرمزان النعيمي من يتقدم مع المركز الأول. ثاني الأسماء وثاني التحديات يصل في هذه اللحظات رعد محمد بن محسن بن جابر الغياثين المري يتقدم مع المركز الثاني. والمركز الثالث يصل في هذه اللحظات أدهم مع المركز الثالث عبد الله بن جار الله بن علي آل نابت المري يقدم لنا أدهم في هذه اللحظات. بوجار الله من يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع وصل في هذه اللحظات الواصل راشد بن ناصر بن راشد آل جبر النعيمي يتقدم مع المركز الرابع. يتواصل هنا مع الواصل وانطلاقات الواصل مع المركز الرابع. المركز الخامس دابان على خامس الأسماء حسن بن راشد بن حسن الجفال النعيمي يقدم لنا دابان في هذه اللحظات. ولكن القدوم والتدخل من قبل عفرين واصل مع المركز الخامس يتقدم بشعار جابر بن محمد بن ناصر آل مريزيق المري يقدم لنا عفرين. وأيضا يصل الخلاوي جابر بن ناصر بن محمد آل زبدان المري يقدم لنا الخلاوي مع المركز الخامس. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود مع المركز الأول أدهم مع المركز الأول ومع الصدارة بشعار بوجار الله عبد الله بن جار الله بن علي آل نابت المري يتقدم مع أول الأسماء. المركز الثاني يصل في هذه اللحظات على ثاني الأسماء المركز الثاني الخلاوي جابر بن ناصر بن محمد آل زبدان المري غير وانطلق مع المركز الأول ومع الصدارة. وأيضا يصل في هذه اللحظات الواصل راشد بن ناصر بن راشد آل جبر النعيمي يقدم لنا الواصل هنا في هذه اللحظات. ومن يضمر لنا الواصل حمد بن حمود بن محمد الوهيبي يتقدم ويتواصل ويضمر لنا الواصل هنا في هذا اللحظات. المركز الثالث يصل أدهم مع المركز الثالث هنا بشعار بوجار الله عبد الله بن جار الله بن علي آل نابت المري يتقدم مع أدهم هنا في هذه اللحظات. المركز الرابع وصل وتقدم على رابع الأسماء عفرين. مرحبا
مرحبا بعفرين، وهذا القدوم من قبل عفرين. جابر بن محمد بن ناصر آل مريزيق المري يقدم هنا عفرين في هذه اللحظات. رعد مع المركز الخامس محمد بن محسن بن جابر الغياثين المري يتقدم هنا مع رعد مع خامس الأسماء، ولكن أعود مع شعار الزبداني. يتقدم الزبداني مع المركز الأول، ينطلق مع الخلاوي ينطلق مع الصدارة. جابر بن ناصر بن محمد آل زبدان المري يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع الخلاوي. المركز الثاني يصل عفرين مع المركز الثاني عفرين. جابر بن محمد بن ناصر آل مريزيق المري يتقدم هنا مع عفرين مع المركز الثاني. المركز الثالث سياف مع المركز الثالث سياف. هادي بن سالم بن محمد آل فهيدة المري يقدم لنا سياف. وصل هنا شعار بن قطامي يتقدم هنا مع سياف، وايضا شعار بوجار الله يتواصل هنا مع سياف. الله يا ادهم يا ادهم. يتقدم بوجار الله عبد الله بن جار الله بن علي آل نابت المري. وصل بديع، وصل بن جمعان يتقدم هنا مع بديع محمد بن محسن بن جمعان المري. ولكن هيتام واصل هنا بشعار مبارك بن سعيد بن عبد الله بن رغش العسكري. يتقدم الوهيبي، يتقدمون أبناء السلطنة يتواصلون مع هتام. الله يا هتام، هيتام الله يا الوهيبي. ولكن القادم يصل الحذر، حذر يا الحذر. يتقدم هنا راشد بن عبد الله بن راشد بن حمود الشافي يقدم لنا الحذر هنا في هذه اللحظات. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. الله يا المركز الأول ينطلق أدهم، يتقدم أدهم هنا في هذه اللحظات. عبد الله بن جار الله بن علي آل نابت المري يتقدم مع المركز الأول، ينطلق مع أدهم. ولكن القادم الحذر واصل مع المركز الثاني. يتقدم راشد بن عبد الله بن راشد آل شافي ينطلق مع الحذر، انطلق مع الصدارة. الكيلومتر الأخير، الكيلو الخطير. وصل بن قطامي يتقدم مع سياف. هادي بن سالم بن محمد آل فهيدة المري. وصل العسكري، وصل الوهيبي، وصلوا أبناء السلطنة يتقدمون مع هيتام. مبارك بن سعيد بن عبد الله بن رغش العسكري يتقدم مع هيتام. وأيضا يصل الطاير علي بن حمد بن علي بن حمد العطية. ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع الحذر يا الحذر. كن حذرا. يتقدم مع المركز الأول، يتقدم الحذر. ولكن سياف مع المركز الثاني. سياف ولا الحذر. اللحظات الأخيرة، الأمتار الأخيرة. سياف الحذر. سياف غير وانطلق مع المركز الأول، انطلق مع الصدارة. ولكن الحذر لا زال صامدا. سياف والحذر. ولكن سياف يا بن قطامي. سياف يتقدم مع سياف. هادي بن سالم بن محمد آل فهيدة المري. تهانينا والناموس لمالك سياف على هذا الفوز والانتصار. هادي بن سالم بن محمد آل فهيدة المري المركز الثاني. وصل الحذر راشد بن عبد الله بن راشد بن حمود آل شافي المركز الثالث. الطاير علي بن حمد بن علي بن حمد العطية المركز الرابع. هيتام بارك بن سعيد بن عبد الله العسكري المركز الخامس. وصل الطايف عبد الهادي بن صالح بن حمد بن قبعان
المري. إذا متابعينا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لمالك سيار هادي بن سالم بن محمد آل فهيد المري على هذا الفوز والانتصار. التوقيت الزمني 9 دقائق 20 ثانية 38 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل الحذر راشد بن عبد الله بن راشد بن حمود آل شافي. التوقيت الزمني 9 دقائق 21 جزء 21 ثانية 46 جزء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث وصل الطاير علي بن حمد بن علي بن حمد العطية. التوقيت الزمني 9 دقائق 23 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نجدد لكم اللقاء من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجرة العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. ينطلق مشاهدينا الكرام في هذه الانطلاقات الصباحية شوطنا الثالث عشر الخاص بالإذاعة الإبكار. نسير مباشرة مع هذه الأسماء والشعارات المميزة الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط مباشرة مع المركز الأول والصدارة. أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة هنا مع البداية والمركز الأول الحذرة حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري. شعار بن حلفان من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول، بينما المركز الثاني أتابع التقدم والوصول من البندقية حمد بن غانم بن سلطان الهديفي يحضر هذا الشعار أيضا مقدما للانطلاقة البندقية مع المركز الثاني. ولكن تابع التسلل من ميمنة الميدان تكريم علي بن حمد بن علي بن حمد العطية من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة. أرى الوصول مع رابع المراكز من وصلت في هذا المسار وتقدمت منه صالح بن سعيد بن محمد الرومي المري يصل بتحدياته الجميلة. المركز الخامس وصول وتقدم من سمحة سعيد بن محمد بن حمد بن سالمين، يصل شعار بن سالمين مقدما لانطلاقة سمحة مع المركز مشاهدينا الكرام الخامس في هذا المسار. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط. ولكن عودة مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط وجائزة هذا الشوط نيسان بترول ستيشن اكس اي مقدم أيضا للفائز بالمركز الأول. من سعيد الحظ الذي سيخطف سيارة هذا الشوط. سوف نتابع مشاهدينا الكرام مجريات هذا الشوط في هذا الانطلاق المميز والجميل. البداية والمركز الأول لا تزال مع الحذرة حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد هناك الحذرة مع البداية مع المركز الأول، بينما المركز الثاني أتابع التقدم والوصول مع منوى صالح بن سعيد بن محمد الرومي المري مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم من شعار العطية من خلال تواجد تكريم علي بن حمد بن علي بن حمد العطية من يقدم لنا تكريم مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم في هذا المسار اللي واصل مع المركز الرابع. وصلت أيضا وتقدمت في هذا المسار مشكورة مبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني، يصل شعار القحطاني مقدما لنا أيضا انطلاقة شعاره المميز مع مشكورة. بينما أتابع المركز الخامس شعار بن سالمين يقدم أو شعار الهديفي هنا يصل مع البندقية حمد بن غانم بن سلطان الهديفي مع خامس التحديات. هكذا هي الأسماء الخمسة المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل الحاضرة بتحدياتها الرائعة في هذا المسار. لكن العودة والبداية مع المركز الأول مع شعار بن حلفان من يقدم لنا تحدياته المميزة مع الحذرة مع المركز الأول حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري، بينما المركز الثاني تتقدم
تتقدم هناك منوة بشعار صالح بن سعيد بن محمد الرومي، والمركز الرابع شعار العطية يتقدم مع تكريم علي بن حمد بن علي بن حمد العطية. بينما أتابع التسلل وصلت سمحة بشعار بن سالمين يقدم لنا تحدياته المميزة سعيد بن محمد بن حمد بن سالمين المري. يصل أيضا مقدمة لنا انطلاقة سمحة في هذا الانطلاق المميز والجميل. والمركز الرابع هنا شعار القحطاني ياتي مقدمة لنا انطلاقة مشكورة مبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني مع المركز الرابع. وخامس المراكز تتراجع هناك تكريم علي بن حمد بن علي بن حمد العطية مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل والرائع. ولكن البداية تابع اللي غيرت وانتقلت مع المركز الأول في هذا الانطلاق من صالح بن سعيد بن محمد الرومي المري، التي غيرت وانتقلت انتقال مباشرة للمركز الأول لتقود زمام الأمور في هذا المسار المميز والجميل والرائع. بينما المركز الثاني أتابع شعار بن حلفان يقدم لنا تحدياته مع انطلاقة هذا الشعار مع المركز الثاني. والمركز الثالث يصل شعار بن سالمين مقدما لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد سمحة مع المركز الثالث. المركز الرابع شعار القحطاني مع مشكورة مبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني. وخامس المراكز وصول اسم جديد وصلت سليل فهد بن علي بن حمد بن جابر العذبة يصل بتحديات أيضا المميزة والجميلة مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل. ولكن البداية وصدارة هذا الشوط هناك مع منوة صالح بن سعيد بن محمد الرومي المري من يقدم لنا منوة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط مع البداية. بينما أتابع المركز الثاني تتقدم مع ثاني التحديات في هذا المسار هناك القدوم والوصول مشاهدينا الكرام من قبل اللي واصله هناك الحذرة حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري مع المركز الثاني. والمركز الثالث وصول وتقدم في هذا المسار من سمحة سعيد بن محمد بن حمد بن سالمين المري. والمركز الرابع وصول في هذا المسار اللي تقدمت في هذا الانطلاق الرائع والجميل اللي واصله هنا سليل فهد بن علي بن حمد بن جابر العذبة. وصل شعار القحطاني مقدما لنا انطلاقة مشكورة مبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني. وايضا اللي وصلت في هذا المسار بشعارها العنابي المميز اللي واصله في هذا الانطلاق الرائع والجميل. وصلت شديدة غانم بن محمد بن زايد المطوع الخيارين. وصل بن قطامي ايضا مقدما لنا انطلاقة بحور فرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي المري يصل في هذا المسار. وصل شعار الانيق ايضا مقدما لنا تحدياته ناصر بن عبد الله بن احمد بن عبد الله المسند مع المركز الرابع والخامس. وايضا وصلت في هذا الانطلاق وتقدمت هنا الطيارة راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري يصل في هذا المسار المميز والجميل. ولكن البداية وصدارة هذا الشوط منوة بوابة الكيلومتر الأخير. منوة هي سيدة الموقف صالح بن سعيد بن محمد الرومي المري. ولكن المركز الثاني تحركت الطيارة راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري وسمحة بن سالمين من الجانب الآخر. وأيضا بن قطامي حاضر والمسند والقحطاني والزعبي. الله يا سلام الله اختلط الحابل بالنابل. لكن البداية وصدارة هذا الشوط مع منوة صالح بن سعيد بن محمد الرومي. ولكن تابع التسلل الطيارة راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري. وصل شعار الانيق مقدما لنا تحديات هناك فوازة ناصر بن عبد الله بن احمد بن عبد الله المسند من تبحث عن الفوز والانتصار. وصل الزعبي وايضا وصل هناك مشاهدينا الكرام بن عايض يقدم لنا الواصلة محمد بن علي بن حمد آل فهيد المري. لكن البداية الله يا فوازة مع البداية شعار الانيق يقدم لنا تحديات المميزة. ولكن الله تابع هناك من الجانب الاخر تتقدم هناك الطيارة راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري الطيارة ولا فوازة. ولكن فوازة شعار الانيق يخطف سيارة هذا الشوط. سلام المسند سلام الخور سلام ومشكور البروفيسور محمود بن محمد الوهيبي من قدم لنا ايضا انطلاقة فوازة في هذا المسار. اسعد الله صباحكم على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت الطيارة كان بن حزام بن محمد بن راشد المري المركز الثالث.
المركز الثالث وصلت الشيذمان بشعار علي بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي. المركز الرابع الواصلة محمد بن علي بن حمد آل فهيد المري. المركز الخامس وصلت مشكورة مبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا فوازة من فازت في هذا الشوط واهدت السلامات من ميدان الشحانية إلى أهالي الخور وإلى الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. تهانينا والناموس 9 دقائق 15 ثانية 8 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. ومشكور يا محمود بن محمد الوهيبي من قدم لنا أيضا فوازة في هذا الشوط. تهانينا والناموس. المركز الثاني الطيارة توقيتها الزمن 9 دقائق 16 ثانية 20 جزء من الثانية. تهانينا والناموس الراكان بن حزام بن محمد بن راشد المري. المركز الثالث ثالث المراكز وصلت مشاهدينا الكرام الشيذمان وتوقيتها الزمني 9 دقائق 17 ثانية 84 جزء من الثانية. تهانينا والناموس العلي بن عبد الله بن راشد بن عبد الله الزعبي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام نجدد لكم التحية والترحيب في هذه الانطلاقات الصباحية الخاصة بسن الإجداع. على بركة الله ينطلق شوطنا الرابع عشر قبل لحظات، شوط خاص بالقعدان. نتابع هذه الانطلاقات والمنافسات هنا على أرضية ميدان الشحانية في منافسات مهرجان المؤسس. نبدأ مع هذه الانطلاقة لنتابع هذه الأسماء المتواجدة والباحثة عن الفوز والانتصار. بداية هناك مع أول المراكز النشمي حسن بن راشد بن حسن الجفال النعيمي. يتقدم النشمي على البداية والصدارة، بينما أتابع ثاني المراكز زيزوم محمد بن طالب بن محمد بن عقيل يتقدم مع ثاني الأسماء. وثالث المراكز وصول من رعد عبد العزيز بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي يتقدم ويقدم رعد مع ثالث المراكز. بينما أتابع من الجانب الآخر وصول في هذه اللحظات وانطلاق هناك من الجانب الآخر. أتابع التحديات شعار راشد بن ناصر الجبر النعيمي من يتقدم في هذه اللحظات. أتابع وصول مشاهدينا الكرام من ظبيان راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي مع رابع المراكز وخامس الأسماء. أتابع البصير سعيد بن عبيد بن قطيان المري يصل مع خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام لمراكزنا الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط في تحديات الإجداع. ولكن أعود مع رعد يغير على الصدارة عبد العزيز بن محمد بن خميس المريخي يتقدم شعاره على البداية والصدارة بانطلاقة رعد على أول المراكز. ولكن جوجل يصل بهذه اللحظات راشد بن حمد بن جار الله المري يتقدم مع جوجل القادم مع ثاني المراكز. بينما أتابع وصول في هذه اللحظات وانطلاق من ظبيان راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يتواجد مع ثالث الأسماء. بينما أتابع القادم هنا النشمي مع رابع المراكز حسن بن راشد بن حسن الجفال النعيمي قادم مع رابع المراكز. وخامس الأسماء هناك شعار البرنس مع زيزوم محمد بن طالب بن محمد بن عقيل مع خامس المراكز في هذا التواجد وهذا النداء الثاني مشاهدينا الكرام لمراكزنا الخمس الأولى المتقدمة في هذا الشوط. ولكن العودة هناك العودة مع البداية
العودة مع الصدارة. رعد على مقدمة الشوط، ينطلق ويقود هذه الأسماء المشاركة مع البداية. عبد العزيز بن محمد بن خميس المريخي يتقدم مع تواجد رعد مع أول المراكز، ولكن جوجل هنا قادم مع ثاني الأسماء. راشد بن حمد بن جار الله المري يتقدم القادم والمتواجد مع ثاني المراكز، بينما أتابع وصول من ظبيان راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. حمد بن حمود الوهيبي يتابع في التضمير القادم مع ثالث المراكز، ولكن التغيير غير النشمي. حسن بن راشد الجفالي النعيمي يغير مع النشمي، يغير إلى ثالث المراكز. ووصول في هذه اللحظات وصل دليل محمد بن سعيد بن علي الجربوع المري. شعار الدهن قادم مع هذه اللحظات، يغير بدوره من مركز إلى مركز، يصل إلى رابع المراكز. وهناك وصل بواج حماس بن سعيد بن علي الشيبة. إذا هذه النتيجة مشاهدينا الكرام لهذه الأسماء المتقدمة. وهناك أيضا الوعب، وصل الوعب راشد بن حمد بن راشد الكعبي ينضم في هذه اللحظات هنا مع دائرة النداء مع الأسماء المتقدمة. الله، الأسماء قادمة، الشعارات قادمة مشاهدينا الكرام. ولكن أعود إلى البداية. هناك جوجل يبحث، ينطلق أيضا يبحث عن ناموس هذا الشوط. راشد بن حمد بن جار الله المري يتقدم مع البداية والصدارة، يندفع أيضا بهذا الأداء الممتاز على البداية والصدارة. ولكن رعد المريخي هنا قادم مع ثاني المراكز. عبد العزيز بن محمد بن خميس المريخي. وهنا شعار الشيبة قادم مع بواج محماس بن سعيد بن علي الشيبة يتقدم في هذه اللحظات. والدهن قادم يقدم أيضا شعاره مع تواجد دليل محمد بن سعيد بن علي الجربوع المري قادم مع رابع المراكز. خامس الأسماء هنا النشمي حسن بن راشد بن حسن الجفالي النعيمي مع خامس الأسماء. الله، بدانا بالاقتراب والكل قادم في هذه اللحظات. الأسماء قادمة، الشعارات متواجدة، ولكن جوجل هناك مع الصدارة بغادر بناموس هذا الشوط. هناك جوجل على البداية. راشد بن حمد بن جار الله المري. الله على هذا الأداء والانطلاق الممتاز. جوجل هناك مع الصدارة، أبناء ميدان الشهيد. الله، أداء ممتاز هنا مع جوجل على مقدمة الشوط، يغادر الجميع مع لافتة 1500 متر. جوجل على الصدارة على البداية. راشد بن حمد بن جار الله المري. الله على هذا الأداء والانطلاق الممتاز مشاهدينا الكرام. بدأ يصنع هذا الفارق، بدأ يغادر من هذه اللحظات. ولكن نتابع الوصول. هناك رعد عبد العزيز بن محمد المريخي مع ثاني المراكز، وبواج قادم مع أيضا انطلاقة شعار محماس بن سعيد بن علي الشيبة. الله، الأسماء قادمة، الشعارات قادمة. هناك تواجد من الشهم علي بن سلطان بن علي المعاضيد قادم. الأسماء قادمة مشاهدينا الكرام. وصول من الشهم، وصلت الأسماء، وصلت الشعارات. هناك مغادر سالم بن مبارك بن سالم بن سالمين قادم في هذه اللحظات. ولكن المريخي حرك وقادم في هذا الانطلاق. ولكن العودة هناك مع الصدارة. جوجل الله، جوجل ورعد قادم مع ثاني المراكز. ولكن جوجل يذهب ينطلق في هذه اللحظات. رعد المريخي يشكل الخطر في هذه اللحظات. ولكن جوجل راشد بن حمد بن جار الله المري مع الصدارة مع البداية. رعد قادم. عبد العزيز بن محمد الخميس المريخي قادم مع ثاني المراكز. وهناك بن سالمين قادم مع ثالث
المراكز ووصول من الناوي محمد بن ناصر الشنجة القادم في هذه اللحظات، ولكن أعود مع جوجل مع الصدارة مع الانتصار مع اللحظات الأخيرة. الشنجة القادم يشكل الخطر، وهنا شعار الدهن قادم، ولكن جوجل مع البداية. راشد بن حمد بن جار الله المري، الناموس هنا مع جوجل يذهب أيضا إلى ميدان الشهيد هنا مع اللحظات الأخيرة مع اللحظات الخطيرة هناك إلى الأشقاء في الكويت. الله، جوجل مع الانتصار، تهانينا والناموس لراشد بن حمد بن جار الله المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل مشاهدينا الكرام، كان الوصول من الناوي محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. ثالث المراكز وصل رعد عبد العزيز بن محمد بن خميس بن عويض المريخي. ورابع المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من معالج عبد العزيز بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري. وخامس المراكز وصل في خامس المراكز دليل محمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري. هكذا كانت النتيجة. نعود بالتوقيت الزمني ولحظة وصول جوجل 9 دقائق 27 ثانية 66 جزء من الثانية الثانية لراشد بن حمد بن جار الله المري على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز كان الوصول مشاهدي الكرام من الناوي ب9 دقائق 28 ثانية 84 جزء من الثانية الثانية لمحمد بن ناصر بن محمد الشنجل. وثالث المراكز وصل رعد ب9 دقائق 28 ثانية 88 جزء من الثانية الثانية لعبد العزيز بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعين الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى، أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المتواصلة مع أشواط الأصالة والتراث. انطلاقة الشوط الخامس عشر لفئة الإجذاع أبكار، ينطلق من مسافة 6 كيلومترات حاملا بطياته هذه الأسماء والشعارات المتميزة التي تنطلق متواجدة في موقع التحدي والمنافسة. 6 كيلومترات هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء التي تندفع باحثة عن الناموس وعن انتصار. جوائز نقدية من المركز الأول حتى المركز العاشر، جوائز نقدية قيمة مقدمة من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية. نبدأ مع البداية ومع المقدمة مباشرة. أول الأسماء تتواجد سمحة لناصر مصباح بن سيف، الماجد النعيمي يتواجد مشاركا مع سمحة التي تسيطر على زمام الأمور باندفاعة المركز الأول. المركز الثاني نتابع الأسماء والشعارات المتواجدة والمشاركة في موقع التحدي والمنافسة مع هذا المسار المميز ومع هذه التحديات الجميلة التي نشاهدها ونستمتع بها بهذا المهرجان المميز. المركز الثاني متعبة لصالح بن حمد القمرة تتواجد في هذا التحدي على المركز الخامس مشاركة في هذا الانطلاق والتمييز والإبداع مع سن الإجذاع. نتابع هذا الانطلاق، نتابع هذا التحدي الكبير، نتابع الانطلاق والتحدي مع المركز الثاني. تتواجد هنا بروق لصالح بن سعيد بن محمد الرومي المري. المركز الثالث القادمة الخطية لهجن التحدي المتواجدة في هذا الانطلاق والتمييز. بينما المركز الرابع المتواجدة هنا شودة لحامد بن علي بن مايقة الأحبابي يشارك مع شودة التي تتواجد في موقع التحدي والمنافسة. ننتقل مباشرة مع صاحبة المركز الخامس هنا متعبة لصالح بن حمد القمرة يتواجد بمشاركة متعبة على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى التي تسيطر وتصل إلى موقع التحدي والمنافسة مع مشاركة هذه الشعارات اللامعة والجميلة التي تشارك وتنطلق في موقع التحدي والمنافسة. بأول نداء أتممتها على مسامعكم بالوفاء والتمام. نتابع
التحدي نتابع سن الإجداع، سن الإمتاع والإبداع على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية، بمشاركة هذه الشعارات الكبيرة المنطلقة الباحثة عن نقطة في هذا المهرجان الكبير. نتابع البداية ونعود مباشرة مع انطلاقة المركز الأول. بروق هنا تتسلل إلى الصدارة بقيادة صالح بن سعيد بن محمد الرومي مع البداية، يتواجد في هذا الانطلاق في هذا التحدي الجميل بتواجد بروق، ولكن النعيمي عاد إلى الصدارة، عاد إلى الصدارة مع سمحة. ناصر بن صباح بن سيف الماجد النعيمي يشارك بمشاركة وتحديات وانطلاقة مسار سمحة على المركز الأول. المركز الثاني بروق، المركز الثالث هنا الخطية لهجن التحدي مشاركة بهذا الشعار المميز الذي يتواجد في عمق المنافسة بانطلاقة الخطية. المركز الرابع، نتابع الأسماء والشعارات المتواجدة في هذا الانطلاق في هذا التحدي والإبداع. نتابع المركز الرابع، هنا وصلت احتفال بشعار هجن السيلية، شعار الزبارة التي حققت الشوط الأول المفتوح في هذا الصباح. ولكن نتابع المركز الخامس، هنا تتقدم وهج لسلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي يشارك في هذا التحدي، متواجد بمشاركة وهج التي لها صولات وانجازات في جميع ميادين دول مجلس التعاون الخليجي، تتقدم مشاركة في هذا التحدي. اخطر الاسماء واقواها وهج تتواجد، تتسلل من المركز الخامس الى المركز الرابع. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل للخمس المراكز الاولى التي تسيطر على موقع التحدي والمنافسة وتنطلق في مسار ومسيرة هذا الشوط المميز. نتابع شعارات هنا تتقدم تصل الى موقع المنافسة، الى موقع التحدي، الى موقع المركز الاول، ولكن القيادة مع بروق التي استعادت هنا الحقوق المنهوبة مع الصدارة بانطلاقة الشعار الرومي الذي يسيطر على زمام الامور. صالح بن سعيد بن محمد الرومي المري ينطلق مع الصدارة، يشارك في تحديات بروق على الصدارة. المركز الثاني الخطية لهجن التحدي قادمة وحاضرة بكل قوة، بينما المركز الثالث هنا سمحة تتقدم مشاركة بمشاركة ناصر بن صباح بن سيف الماجد النعيمي، بينما المركز الرابع نتابع هنا الشنجل قادم وحاضر مع الدانة لمحمد بن ناصر بن محمد. الشنجل يتقدم على المركز الرابع. المركز الخامس وهج لسلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي يشارك في تحديات وهج على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المتواجدة في موقع التحدي والمنافسة بمسار وانطلاقة هذه الشعارات المميزة التي تشارك باحثة عن الناموس وعن الانتصار في هذا المسار المميز. نتابع التحدي ونتابع هذه الأسماء والنوعيات الفريدة التي تشارك في هذا المسار. الخطية بروق وهج سمحة وأيضا الدانة، مشاركة الشعارات الجميلة التي تنطلق في هذا المسار المميز. ولكن الخطية بالقيادة والريادة بشعار هجن التحدي في موقع التحدي والمنافسة، ولكن وهج مبتهجة في هذا الصباح المميز بشعار سلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي. مطالب يا ابو نوار بناموس هذا الشوط مع وهج الاسم الاقوى والاخطر في هذا الشوط. على المركز الثاني، المركز الثالث الدانة لمحمد بن ناصر الشنجل. المركز الرابع نتابع اسم جديد شودة لحمد بن علي بن مايقة الاحبابي. المركز الخامس المريخي هنا غادم بمشاركة العنود سعيد بن خميس بن عويضة المريخي على المركز الخامس. ولكن نتابع الاسماء، شعار هجن التحدي مع الخطية على المركز الاول، تنطلق مع القيادة والريادة الشنجل غادم، الشنجل خطير في هذا المهرجان، الكيلومتر الاخير، الكيلومتر الخطير. ولكن نتابع الاسماء. وهج على المركز الثالث، يلا يا سلطان، يلا سلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي مع وهج على المركز الثالث. ولكن نعود
مع الدانة محمد بن ناصر الشنجل مع البداية يتسلل إلى الصدارة الخطية لأجل التحدي على المركز الثاني. المركز الثالث وهج للسلطان بن نوار بن دخيل الله عتيبي. بدت الحركة، بدت الأوامر في معركة هذا الشوط بين الدانة وبين الخطية وبين وهج. معركة منافسة مع الأمتار الأخيرة، 500 متر تفصلنا عن ناموس هذا الشوط بقيادة الشنجل محمد بن ناصر الشنجل. مع البداية ينطلق مع الدانة، الخطية على المركز الثاني، هجن التحدي وهج على المركز الثالث. سلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي منافسة مع اللحظات الأخيرة الخطيرة. الخطية وهج الدانة، هجن التحدي الشنجل سلطان بن نوار في معركة الكبار في هذا المسار المميز. ولكن عادت الخطية إلى الصدارة وإلى التحدي إلى موقع المركز الأول مع اللحظات الأخيرة. سلام هجن التحدي، سلام تهاني الناموس لجنة التحدي على فوز الخطية وتحقيقا للإنجاز للمركز الثاني. جاءت الدانة لمحمد بن ناصر الشنجل. المركز الثالث وهج لسلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي. المركز الرابع وصلت شودة لحمد بن علي بن مايق الأحبابي. المركز الخامس مطره لراكان بن عبد الله بن محمد بن سعيد العجمي. هكذا مشاهدينا الكرام مستمعينا الافاضل تابعتم معنا المنافسه مع الشعارات العمالقه والكبار. فجاءت الخطيه متوجه بناموس هذا الشوط مهديه السلامات الى ملاك هجن التحدي المتواجدين في هذه المنافسه المميزه. التوقيت الزمني ساعه وصول الخطيه الى خط النهايه. معية الفوز الناموس 9 دقائق 26 ثانية 68 جزء من الثانية. تهاني ناموس لهجن التحدي على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني الدانة 9 دقائق 26 ثانية 92 جزء من الثانية. تهاني ناموس لمحمد بن ناصر الشنجل على فوز الدانة في المركز الثاني. المركز الثالث وهج قدمت أداء متميز 9 دقائق 27 ثانية 36 جزء من الثانية. تهاني ناموس للسلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي على فوز وهج في المركز الثالث. تهاني ناموس لجميع الفائزين. إذا مشاهدينا متابعينا الأعزاء، ما زالت الانطلاقات متواصلة، المنافسات مستمرة على أرضية ميدان التحدي مع تحديات فئة الإجذاع مع انطلاقات ومنافسات شعارات أبناء القبائل. لنتابع معكم مسيرة شوطنا السادس عشر بتعداد أشواط هذه الفترة الصباحية في 5 أيام هذا المهرجان، مهرجان المؤسس الشيخ جاسم بن محمد بن ثاني طيب الله ثراه. لنبدأ مع مسيرة هذا الشوط ومع تحديات هذه الشعارات. أول المراكز، أول الأسماء، من يفتتح النداء بالمقدمة العدان لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل المري. من يقدم لنا البرنس انطلاقة أولى المراكز، من قدم لنا في ليلة البارحة 4 نقاط 3 سيارات ورمز في ليلة البارحة مع منافسات سن اللقاية. ليقدم لنا انطلاقة ومنافسات هذا الشعار بتحديات على المركز الأول. المركز الثاني أتابع الدرع على المركز الثاني شعار زميلنا الإعلامي محمد بن بريك المري. يقدم لنا الزميل انطلاقة الدرع مع المركز الثاني بتحدياته وانطلاقاته وأيضا وسر هذا الشعار بصولاته وجولاته وإنجازاته. المركز الثالث أتابع معكم التقدم والوصول من قبل مشاهدينا الكرام شعار ماجد بن محمد بن حلفان. من يتواجد على المركز الثاني مع انطلاقة شاهين محمد بن عوضة بن محمد بن حلفان المري يحضر على المركز الثالث. المركز الرابع أتابع شعار شاهين
يا لذكريات هذا الشعار، يا لذكريات هذا الشعار. يا بن قعيس يحضر مع المركز الرابع، يحمل الرقم 54 شاهيل راشد بن حمد بن محمد بن قعيس المري المركز الخامس. أتابع معكم التقدم مشاهدينا الكرام، الوصول والانطلاق من قبل بواج محمد بن حمد بن محمد القمرة مع المركز الخامس، تسلل بدوره إلى المركز الثالث. هذه هي الأسماء الحاضرة المتواجدة والمنطلقة والباحثة عن الفوز والانتصار. لنعود بحضراتكم إلى المركز الأول، إلى المقدمة، إلى بواج على المركز الأول وعلى الصدارة. من أذعت قبل قليل على المركز الخامس، مرورا بالمراكز، عبورا نحو المركز الأول، نحو الصدارة بشعار بن قمرة يجري ويحضر على المركز الأول. تعود الملكية لمحمد بن حمد بن محمد القمرة على الصدارة والمقدمة. المركز الثاني، المركز الثاني أتابع معكم التقدم والوصول من قبل شاهيل محمد بن عوضة بن محمد آل بريس المري، شعار بن حلفان الحاضر والمنطلق. والمركز الثالث يتقدم مشاهدينا الكرام، يصل معنا شاهين ليتقدم إلى المركز الثاني. تعود مكيجري راشد بن حمد بن محمد بن قعيس المري، يتابع الوالد حمد بن محمد بن قعيس انطلاقة شاهين كما تابع هذا الشعار في الأعوام الماضية، وأحدى أبناء الوطن الإنجازات العديدة، وأحدى عشاق هذا الشعار الإنجازات الكثيرة التي رافقت هذا الشعار بصولاته وجولاته. المركز الثالث يتواجد شعار بن حلفان ليتقدم على ظهر شاهين مع تواجد المنافسة القوية محمد بن عوضة بن حلفان المري. والمركز الرابع نتابع معكم الانطلاق من الدرع للزميل محمد بن بريك المري. والمركز الخامس وصل مشاهدينا الكرام، وصل ضرقام سلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي بو نوار، يقدم لنا انطلاقة الأسماء ليتقدم هذا الشعار مع المركز الخامس. مع المركز الخامس ويتسلل نحو المركز الثالث في طريقه للمنافسة مع التحديات القوية ومع الشعار الغرفاوي الحاضر بتحدياته. هذه هي الأسماء مشاهدينا الكرام، لكنني أرى اسم تقدم مع المركز الخامس. الله يا لتغيير الأسماء والمراكز الواصل بهذه اللحظات. المتقدم مكفي يصل بهذه اللحظات لمبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني ليقدم لنا شعاره بتحدياته، ولكننا نترقب ايضا قدوم الاسماء، قدوم الشعارات القادمه المتواجده خلف النداء. يا لثقل هذه الشعارات، سيل جارف من الاسماء ومن القعدان الحاضره المتنافسه. الكل يبحث عن الفوز والكل فايز، لكن الرقم واحد، منال الجميع، مطمع الجميع، مطمع كل مضمر ومالك. وكلمة الناموس هي الكلمة الغالية التي يسعى من أجل المالك والمضمر. نعود إلى البداية، نعود إلى المقدمة، إلى ضرغام يقود زمام الأمور ليسيطر على المركز الأول، ليسيطر على البداية والمقدمة. سلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي يقدم لنا الانطلاق، يقدم لنا الأداء الكبير على المقدمة والصدارة. المركز الثاني يتواجد مكفي على المركز الثاني لمبارك بن عبد الله بن ثواب بن محمد القحطاني. المركز الثالث يتواجد شاهيل راشد بن حمد بن محمد بن قعيس. المركز الرابع يصل مبلش مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. والمركز الخامس يصل الدرع محمد بن بريك المري. وهنالك الاسماء الواصله بهذه اللحظات، شعار بن حفيظ غادم بهذه اللحظات، الاسماء الكبيره، شعار الشنجل. الله يا المقدمة ضرغام مع البداية، ضرغام على المقدمة
المقدمة وعلى الصدارة، يفتتح مجريات الكيلو وال1200 ال1200 وبطريقة الافتتاحية مجريات الكيلو متر الأخير. رقص جميل، أداء مميز. سلطان بن نوار بن دخيل الله العتيبي، يا ما شاء الله يا ما شاء الله على هذا الأداء والانطلاق الجميل والانفراد المميز. عصا راق دوامنا راق دوامنا، ما حركوه، أداء تلقائي، عرض جميل. لكن يا سلطان يا سلطان حافظ على هذا المركز. الأسماء قادمة، بن حفيظ بن حفيظ يقدم لنا الواعي ناصر بن حمد بن ناصر آل حفيظ المري. يود بن حفيظ أن يحافظ على إنجازات هذا الشعار، لكن سلطان يسيطر على المقدمة مع ضرقام من يقود زمام الأمور، من يسيطر على البداية. ضرقام الواعي ضرقام. الله على ما يبدو مشاهدينا الكرام متابعينا الأعزاء بأن ضرقام هو صاحب الكلمة، هو البطل المتوج مع الشعار الغرفاوي بتحدياته بانطلاقاته مع المركز الأول ومع الصدارة. سلطان بن نوار بن دخيل العتيبي هو المقدم لنا أيضا. انطلاق الضرغام مع البداية، التهنئة للوالد نوار بن دخيل العتيبي من يدعم هذا الشعار بتحدياته وانطلاقاته. سلام يا العتيبي، سلام يا ضرغام، سلام يا ابو نوار، سلام على هذا الفوز المستحق وعلى تحقيق ضرغام على المركز الأول متوجا بهذه الانطلاقة خاطفا هذا الناموس المميز. وسلام غرفاوي، سلام المركز الثاني. الله وصل الدرع لمحمد بن بريك المري. المركز الثالث كان الوصول من قبل الواعي لناصر بن حمد بن ناصر بن حفيظ. المركز الرابع وصل مشاهدينا الكرام الفايز لفايز بن مشعل الشريف. المركز الخامس كان الوصول من الدرع لسالم بن حمد بن سعيد بن دحدوح المري مع الشرقي. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء تابعنا معكم المنافسه والقوه وشاهدنا الانطلاق لضرغام من خطف ناموس هذا الشوط من لافتة 1500 متر. كان بانفرادية تامة عن بقية الأسماء. 9 دقائق 19 ثانية 89 جزء من الثانية. الثاني والتبريكات سلطان بن نوار بن دخيل العتيبي. المركز الثاني كان الوصول من قبل الدرع أو كان الوصول من قبل شغموم. 9 دقائق 23 34 جزء من الثانية. الثاني والتبريكات لحمد بن جر الله بن سعيد الساعي من وصل على المركز الثاني، له الثانية والناموس. المركز الثالث كان الوصول من قبل الواعي. 9 دقائق 25 ثانية 57 جزء من الثانية. الثاني والتبريكات نزف ولي مالك الواعي ناصر بن حمد بن ناصر آل حفيظ المري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا في هذه اللحظات انطلق الشوط 17. نتابع وإياكم هنا هذا الانطلاق والاندفاع. في هذه اللحظات نتابع وإياكم هنا الاندفاع، كما أيضا نتابع هذا الشوط وشوط البكار أيضا. هذا الشوط 17 اللي تتابعونه أيضا أمامكم هنا في مقدمة هذا الشوط واندفاعة هذا السن، سن الجذاع. هنا المقدمة والصدارة مع العسيلة لعبد الله بن سعيد بن محمد الرومي على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط. نتابع هذه الأسماء المنطلقة والمندفعة في هذه اللحظات مع المركز الأول، بينما النقلة على المركز الثاني واندفاعة المركز الثاني مع الظبي لعبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري مع المركز الثاني. هنا نتابع هذا الاندفاع في هذه اللحظات والانطلاق. نتابع هذه الأسماء المندفعة في هذا الشوط، ونتابع هنا التحدي مع المراكز الخمس الأوائل هنا في هذه اللحظات. المركز أيضا هناك المركز الثالث. نتابع هناك القدوم في هذه اللحظات مع صاحبة المركز الثالث. هناك اللي متعبة لصالح بن سعد بن سالم
النابت اللي على المركز الرابع، المركز الخامس. شعار المنخس قادم في هذه اللحظات. نتابع في هذا الاداء هنا واندفاعات ايضا اللي هو الشاذليه لبخيت بن محمد بن كردي. المنخس المري متواجد في هذه اللحظات واندفاعات هذا الشوط. نتابع هذا ايضا الانطلاق، بينما المركز الخامس تصل هجن السيليه مع ايضا غربه لهجن السيليه قادمه مع المركز الخامس في هذه اللحظات. ولكن نعود إلى مقدمة الشوط وإلى الصدارة والاندفاع في المقدمة مع الظبي لعبد الله بن سعيد أيضا هنا بن محمد بن سعيد المري على المركز الأول وعلى المقدمة مندفعة هنا في هذا الشوط ومنطلقة. نتابعها ونتابع انطلاقتها هنا في المقدمة مع هذا الشوط، وشوطنا 17 للجذاع البكار والمسافة 6 كيلومترات. نتابع هذا التحدي، بينما المركز الثاني متعبة لصالح بن سعد بن سالم بآل سعد النابت أيضا هنا متواجد مع المركز الثاني. المركز الثالث والانطلاق، نتابع هنا المركز الثالث في هذه اللحظات. نتابع المركز الثالث والوصول من الشاذلية لبخيت بن محمد بن كردي المنخس المري على المركز الثالث، بينما المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات الوصول من اللي وصلنا على المركز الرابع اللي هي ايضا عسيلة لعبد الله بن سعيد بن محمد الرومي مع المركز الرابع والمركز الخامس. نتابع هنا قدوم هجن السيلية مع غربة اللي على المركز ايضا الخامس منطلقة ومندفعة في هذه اللحظات. نتابع واياكم اسماء قادمة وتحديات قادمة. هناك ايضا شعار بن شافي اللي ايضا قادم في هذه اللحظات. نتابع هنا ايضا سلمى لناصر بن سعود بن حمودة شافي قادمة هناك. ولكن نعود الى المقدمة والصدارة والى المركز الاول في هذه اللحظات. نتابع القدوم هناك وهنا الوصول مع هذه البكار المشاركة الجذاع هنا من المسافة 6 كيلومترات. نتابع المقدمة الظبي عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري على المركز الأول على المقدمة. ولكن أرى شعار بن سعد بدأ يتسلل في هذه اللحظات، منطلق ومندفع باندفاعات متعبة لصالح بن سعد بن سالم النابت المري مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع الشاذلية لبخيت بن محمد بن كردي المنخس على المركز الثالث، بينما المركز ايضا هنا وصلني تنويه وتعديل صاحب المركز الثاني في الشوط الخامس ايضا 10 او هنا السادس عشر اللي هو مبلش لمحمد بن جار الله بن سالمين المري ايضا له التهنئه اللي وصل في الشوط الماضي. المركز الثاني هو مبلش لمحمد بن جار الله بن سالمين المري هنا للتنويه. اذا نعود الى المقدمه والصداره. نتابع واياكم في هذه اللحظات المقدمه مع الظبي عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري على المركز الاول على المقدمه، بينما اللي تسللت وما جبنا لها طاري اللي في المركز الثاني الركيه. يا سلام يا ركيه، مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني هنا قادم مع الركيه على المركز الثاني. نتابع انطلاقتها، بينما المركز الثالث نتابع الدوحه محمد بن صباح بن سيف الماجد النعيمي قادم مع المركز الثالث والدوحه، بينما المركز الرابع نتابع من الجانب الايمن هناك اللي هي ايضا متعبه صالح بن سعد بن سالم النابت المري. والمركز الخامس نتابع سلمى قادمه في هذه اللحظات. ناصر بن سعود بن حمود بن شافي الشافي قادم مع المركز الخامس هنا. وركز يا سعد ايضا من يقف خلف هذه البكره اللي هي سلمى على المركز الخامس. يا سلام يا سلام يا هذا التحدي والتنافس الشيق. هناك اسماء قادمه، هناك اندفاعات جميله، هناك ايضا اندفاعات. نتابع الاسماء المنطلقه، نتابع هناك قدوم اخر من الشحانيه لعلي بن عبد الله بن حمد بن عريج المري. يا سلام اسماء منطلقه. ولكن بنعود الى مقدمه الشوط، نعود الى التحدي مع التنافس ومع المركز الاول والتحدي مع
أركية ولكن شوفوا اللي تسللت، شوفوا اللي قادمة متعبة بدأت تتسلل. يلا هنا يا سلام يا راشد، تابع يا راشد تابع هنا بانطلاقتها وباندفاعاتها في هذه اللحظات. يا بن سعد أيضا قادم على 1200 متر الأخيرة متعبة. صالح بن سعد بن سالم آل سعد مع المركز الأول مع المقدمة، بينما أركية على المركز الثاني. مسفر بن مبارك من مسفر الشهواني. وشوفوا الشحانية وصلت على المركز الثالث. علي بن عبد الله بن حمد بن عريج المري على المركز الثالث في هذه اللحظات، بدأت تتسلل من الجانب الأيمن. الله يا سلام. المركز الرابع شوفوا القادمة الدوحة محمد بن صباح بن سيف الماجد النعيمي. وصلت سلمى على المركز الخامس. سلمى الله ودرب سلمى، درب يا جماعة. بن عريج على المقدمة وسلمى قادمة. يا سلام مع 700 متر الأخيرة. الشحانية لبن عريج وسلمى لبن شافي. يا سلام الله يا سلام. الشحانية سلمى الشحانية. هناك أركية على المركز الثالث، ولكن هنا التحدي مع الشحانية. سلمى الشحانية. يا سلام يا علي بن عبد الله بن حمد بن عريج المري. بن عريج ولكن بن شافي يغير. بن شافي مع سلمى. ناصر بن سعود بن حمود بن شافي الشافي هنا يغير إلى مقدمة الشوط، إلى التحدي والتنافس. ما ولكن الله أركية قادمة. أركية يا سلام. سلمى أركية غيرت أركية لأهل أم العظام. سلام وتحية واحترام مع مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. تهانينا وناموس على هذا الفوز. المركز الثاني وصلتنا هنا اللي هي سلمى لناصر بن سعود بن حمود الشافي. المركز الثالث الشحانية علي بن عبد الله بن حمد بن عريج المري. المركز الرابع وصلت الشايبة لفاضل بن ظفر بن راشد الهاجري. المركز الخامس الدوحة محمد بن صباح بن سيف الماجد النعيمي. شاهدنا هذا الشوط، شاهدنا أركية اللي انتزعت الناموس، اللي انتزعت الفوز والتحدي. يا سلام يا أركية، قلبت موازين هذا الشوط في اللحظات الأخيرة، في الأمتار النهائية، في الأمتار الأخيرة هي بطلة هذا الشوط. تهانينا أيضا لمسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. والتوقيت الزمن 9 دقائق 25 ثانية 13 جزء من الثانية. تهانينا لمالك الركية مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني. وصلت على المركز الثاني سلمى، قدمت العرض تشكر عليه. هنا 9 دقائق 25 ثانية 37 جزء من الثانية. تهانينا لمالكها ناصر بن سعود بن حمود بن شافي الشافي. والثانية وصوله لسعد أيضا بن سعود أيضا على هذا الناموس. بينما وصلت الشحانية على المركز الثالث 9 دقائق 26 ثانية جزء واحد من الثانية. تهانينا لعلي بن عبد الله بن حمد بن عريج المري. والتهنئة لحمد بن عبد الله العريج على هذا الناموس. التواصل المستمر مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل. ينطلق شوطنا الثامن عشر الخاص بالإبكار الإذاعة والستة كيلومترات. هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات الهجنة العربية الأصيلة. يسير هذا الشوط مشاهدينا الكرام يحمل لنا في طياته هذه الأسماء والشعارات المميزة الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط. نسير مع هذه الشعارات والأسماء الكبيرة الحاضرة والمنطلقة بين حنايا هذا الميدان مباشرة مع البداية مع المركز الأول. من تتقدم هناك العزوم بشعار خالد بن محمد بن ناصر الجبر النعيمي مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما يتابع المركز الثاني وصول وتقدم من غزلان شهوان بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني مع المركز الثاني والمركز الثالث. وصول وتقدم مع ثالث المراكز
في هذا المسار المميز والجميل اللي قادمه مع المركز الثالث. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء، ارتياد فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب مع المركز الثالث في هذا الانطلاق المميز والجميل. المركز الرابع تتقدم الحذره علي بن عبد الله بن حمد الادهم المري، من يصل ايضا بتحديات الجميله والرائعه مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وقدوم في خامس التحديات، من تصل هنا في هذا المسار المميز والجميل اللي قادمه بتحدياتها الرائعه والجميل. الشاهينيه بطشان بن صالح بن هادي المحامض اليامي يصل ايضا بتحديات الجميله والرائعه مع المركز الثاني في المركز الرابع في هذا الانطلاق. وخامس المراكز وصول وتقدم من الشايبه ثويني بن زويد بن برغش بن سالم اليحافي يصل ايضا بتحدياته المميزه، احد الضيوف القادمين من السلطنه للمشاركه هنا في ارضيه ميدان التحدي، ميدان الشحانيه لسباقات الهجن العربيه الاصيله. هكذا هي الاسماء الخمسه المتقدمه في هذا المسار المميز والجميل والرائع. ولكن العوده مع البدايه، العوده مع صداره هذا الشوط. هناك غزلان شهوان بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني، من يقدم لنا غزلان مع المركز الاول، بينما المركز الثاني العزوم خالد بن محمد بن ناصر الجبر النعيمي مع المركز الثاني حمد بن حمود الوهيبي، من يتابع ويراقب العزوم مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الوصول والتقدم من الجازي محمد بن سالم بن مسلم بن جار الله آل نابت يصل بتحدياته المميزه والجميله مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول من الشاهينيه بطشان بن صالح بن هادي المحامض اليامي ايضا مع المركز الرابع. والمركز الخامس وصول وتقدم من ارتياد فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب. هكذا هي الاسماء المتقدمه في هذا المسار المميز والجميل مشاهدينا متابعينا الكرام. ولكن البدايه والمركز الاول وصداره هذا الشوط مع غزلان مع البدايه مع المركز الاول شهوان بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني، من يقدم لنا تحديات غزلان مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني يتقدم شعار بن جبر أيضا مع العزوم خالد بن محمد بن ناصر الجبر النعيمي أيضا حاضر بتحدياته المميزة والجميلة. هذا الشعار المميز الحاضر في هذا الانطلاق الرائع والجميل. بينما المركز الثالث وصول من الجازي محمد بن سالم بن مسلم بن جار الله النابت. والمركز الرابع اللي واصل مع المركز الرابع الشاهينيه بطشان بن صالح بن هادي المحامض اليامي مع المركز الرابع. والمركز الخامس وصول وتقدم من شعار بن مريزيق، يقدم لنا تحديات نجوى محمد بن عبد الله بن راشد آل مريزيق المري يصل مع المركز الخامس في هذا الانطلاق المميز والجميل. ولكن البدايه وصداره هذا الشوط مع غزلان ولقطات قناه الريان الفضائيه التي تلقط بعدساتها المميزه تحركات الأصايل في مسار وتحديات هذا الشوط. ولكن البداية والمركز الأول مع غزلان. هناك مع البداية شهوان بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني، من يقدم لنا غزلان مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. ولكن يتابع التسلل من قبل العزوم خالد بن محمد بن ناصر آل جبر النعيمي، يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة اللي غيرت بدورها وانتقلت نحو المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. بينما يتابع المركز الثاني تتقدم مع ثاني التحديات في هذا المسار المميز والجميل الجازي محمد بن سالم بن مسلم بن جار الله آل نابت يصل بشعاره الرائع والجميل مقدما للجازي. بينما يتابع المركز الخامس من ميمنة الميدان الشاهينية بطشان بن صالح بن هادي المحامض اليامي. ولكن وصل شعار صايد الرموز ويقدم لنا فرق منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين يصل بتحدياته الرائعة والجميلة من خلال تواجد فرق مع المركز الرابع، وغيرت في هذه اللحظات نحو المركز الثالث. ولكن عودة مع الصدارة، العودة مع المركز الأول وبداية هذا الشوط. هناك العزوم خالد بن محمد بن ناصر الجبر النعيمي حاضر بتحدياتها وأيضا الجميلة والرائعة وآمال وطموحات هذا الشعار لاختطاف نقطة هذا الشوط، وأيضا تريد تهدي السلامات
التحديات إلى هالي الإجمالية يا أبو جبر. هناك يا أبو ناصر اللي تتابع تحديات العزوم مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. يا سلام، ركز هناك يا حمد بن حمود يلي تتابع هذا الشعار، بينما تابع المركز الثاني وصول من فرق مع ثاني التحديات بشعار صايد الرموز. فرق هنا منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول وتقدم مع ثالث التحديات. وصلت هنا غزلان شهوان بغانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني، والمركز الرابع اللي واصله في هذا المسار تقدمت هنا ارتياد فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب. وصل شعار بن شافي يقدم لنا تحديات مع هبايب سعد بن سعود بن حمود آل شافي، يصل مع المركز الرابع في هذا المسار المميز والرائع في هذا الانطلاق. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا الشوط مشاهدينا متابعين الكرام. ولكن نعود مع المركز الأول. العزوم مع صدارة هذا الشوط خالد بن محمد بن ناصر الجبر النعيمي من يقدم لنا العزوم بتحدياتها المميزة والجميلة مع المركز الأول. 1200 متر ما تبقى عن ناموس هذا الشوط، والعزوم مع البداية مع المركز الأول، ولكن قادمة فرق مع المركز الثاني. منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين مع ثاني التحديات اللي غيرت بدورها وانتقلت نحو صدارة هذا الشوط. الكيلومتر الأخير وصل بن شافي بتحديات المميزة. ركز يا غانم بن منصور، واصل بن شافي هنا مع ثاني التحديات من خلال تواجد هبايب سعد بن سعود بن حمود بن شافي آل شافي، يصل مع ثاني التحديات. المركز الثالث اسم جديد وصلت الشايبة ذويني بن زويد بن برغش بن سالم اليحافي، وأيضا وصل شعار ممثل السلطنة الدائم مع انطلاقة العابر حمد بن محمد بن سالم الوهيبي. ولكن العودة مع البداية، فرق مع البداية. الله يا سلام، طارت فرق مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. تقدم لنا هذا الأداء المميز والجميل منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين يقدم لنا فرق بتحدياتها المميزة والجميلة. وغانم بن منصور من يتابع أيضا تحركات فرق مع المركز الأول. الله السلامات إلى هالي العوينة على هذا الفوز وهذا الانتصار. شعار صايد الرموز يحقق هذا الناموس الغالي من خلال تواجد فرق. سلام فرق، سلام العوينة، سلام إلى منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين وإلى غانم بن منصور آل سيف الخيارين. من يتابع هذا الشعار سلمت يمينك يا أبو منصور على هذا الأداء المميز والجميل اللي تقدمه. أيضا فرق مع المركز الأول. المركز الثاني وصلت هبايب سعد بن سعود بن حمود بن شافي آل شافي. المركز الثالث وصلت الشايبة ثويني بن زويد بن برغش بن سالم اليحافي. المركز الرابع وصلت الحذرة علي بن عبد الله بن حمد الأدهم. المركز الخامس كان الوصول من مستحيلة بشعار عبد الله بن صالح بن سعيد الجربوعي المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت فرق بحضور الكبار لتهدي اهالي العوينه هذا الفوز وهذا الانتصار. 9 دقائق 27 ثانيه 84 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني حضرت مع المركز الثاني مشاهدينا الكرام هبايب وتوقيتها الزمني 9 دقائق 29 ثانيه 23 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لسعد بن سعود بن حمود بن شافي آل شافي. بينما المركز الثالث وصلت الشايبة وتوقيتها الزمني 9 دقائق 29 ثانية 27 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لثويني بن زويد بن برغش بن سالم اليحافي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، انطلق على بركة الله وتوفيق شوطنا 19
يحمل لنا تحدي جديد ومنافسة أيضا من منافسات هذه الرياضة العربية الأصيلة مع تحديات السن الإذاع. وشوطا للإبكار ينطلق بحفظ الله وتوفيقه. مسافتنا هي 6 كيلومترات ضمن منافسات وتحديات مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. ينطلق هذا الشوط بجديد الإثارة والتحدي. نتمنى التوفيق لكل الأسماء المنطلقة، ونبدأ مباشرة بالتعرف على الخمسة المراكز المتقدمة في هذا الشوط. مع المركز الأول مع الصدارة والبداية هذه هي غادير في مقدمة الشوط. سالم بن عبد الله بن جار الله النابت المري الذي ينطلق مع غادير في مقدمة هذا الشوط. تلتها على ثاني المراكز وتابع سلام اللي اخذت المركز الثاني. هزاع بن حمد بن صالح ابو شريد يتقدم مع سلام على مستوى المركز الثاني، بينما ثالث المراكز التماس تاتي بهذا الانطلاق الجميل. وبالملاحقه هناك مع تحديات هذا الشوط سعيد بن حمد بن سعيد الغرينيق يتقدم مع التماس على مستوى المركز الثالث، بينما ننتقل مباشره الى رابع المراكز لنتابع الاسم القادم. هذه متعبه قادمه بشعار عبد الله بن دايل بن سيف الجفال النعيمي، او عبد الله بن دايل بن سيف بن دايل النعيمي الذي يقدم متعبه على مستوى المركز الرابع. اما في خامس المراكز نتابع التواجد مشاهدينا ومتابعينا الكرام. مشهوره تتقدم في هذه اللحظات عبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوع المري الذي يتقدم مع مشهوره على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجه للخمس المراكز، للخمسة الأسماء المتقدمة في هذا الشوط المنعزلة عن بقية الأسماء. هناك مع الكادر السفلي نتابع أعداد كبيرة حاضرة في هذا الشوط مع لقطة جميلة نتابعها من خلال هذه اللحظات في هذا الاندفاع الصباحي الجميل. نتابع هذه الأشواط المميزة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجن في منافسات، والأجمل هنا مع سن الإذاعة في هذه الفترة الصباحية ومع انطلاقة وتحديات شعارات أبناء القبائل. ما شاء الله يا شوطنا 19 شوط ما قبل شوط الختام في هذه التحديات الصباحية الكبيرة على ميدان الشحانية. نتابعها من خلال قناة الريان الفضائية المتابعة مع حضراتكم والناقلة لأحداث هذا المهرجان. نعود مباشرة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى البداية الأولى. هناك التواجد من غادير في مقدمة الشوط في التحديات الأولى مع شعار سالم بن عبد الله بن جار الله النابت المري الذي يتقدم مع غادير باحثا عن ناموس هذا الشوط وطامعا بنقطة هذا الشوط مع هذه الفترة الصباحية. إذا مشاهدينا الأعزاء غادير من تتقدم الأسماء حتى هذه اللحظات بشعارها الجميل المنطلقة مع الناموس والانتصار حتى هذه اللحظات، بينما نتابع مع ثاني المراكز سلام في المركز الثاني. هزاع بن حمد بن صالح أبو شريده العذبة ينطلق مع ثاني المراكز بتحديات مع سلام. المركز الثالث ثالث المراكز وتابع مشاهدينا متابعينا الكرام الاسم المتقدم في هذه اللحظات. نتابع التواجد من قبل وحداه اللي وصلت في هذه اللحظات مشاهدينا الاعزاء. او وحدها، هذه وحدها مشاهدينا الاعزاء اللي وصلت بشعار راشد بن علي بن سعيد البريص المري. يقدم لنا هذا الاسم المتميز اللي وصلت في هذه اللحظات واخذت المركز الثالث. نتابعها في تقدم ممتاز. المركز الرابع، رابع المراكز مشاهدينا الاعزاء، وصول في هذه اللحظات من متعبه مع رابع المراكز. نتابعها من خلال هذا التقدم الجميل. عبد الله بن دايل بن سيف بن دايل النعيمي مع متعبه على مستوى المركز الرابع. ناخذ المركز الخامس. خامس المراكز تواجد في هذه اللحظات والتقدم من التماس. سعيد بن حمد بن سعيد الغرينيق يتقدم مع خامس المراكز. هذه الخمس المراكز مشاهدينا متابعينا الكرام، ولكن اسماء قادمه وشعارات لم يحن موعد دخولها الى الخمس المراكز المذاعه. اذا مشاهدينا الاعزاء نعود الى رباعيه المقدمه، الى تحديات البدايه في مسار وتحديات هذا الشوط. ابو شريد بن
وبدأ يشعل نار المنافسة، بدأ يشعل نار المنافسة مبكرا مع تحديات هذا الشوط ومع انطلاقة سلام. إذا مشاهدينا الأعزاء بدأت تنطلق على مستوى المركز الأول، تغير مع الصدارة مع التحديات الأولى. ما شاء الله يا أبو شريدة، جماهير ومحبين الشعار يتابعونك هنا مع تحديات سلام على أرضية الميدان. لوحات 2 عن خط النهاية. المركز الثاني هناك التواجد من أغادير القادمة بقوة في هذا الشوط بشعار سالم بن عبد الله بن جار الله النابت المري، يتقدم مع أغادير على مستوى المركز الثاني. وفي ثالث المركز الثالث، وتابع مشاهدينا الأعزاء التواجد من وحدها اللي في المركز الثالث في هذه اللحظة. راشد بن علي بن سعيد البريص المري يقدم شعار تحدياته مع وحدها على ثالث المراكز. وفي رابع المراكز متعبة لعبد الله بن دايل بن سيف النعيمي قادمة في المركز الرابع، لكن وصلت الأسماء والشعارات اقتراب السبعة في هذه اللحظات. أول إذاعة للسبعة سعيد بن سالم بن سعيد الجربوع المري يتقدم مع السبعة في هذه اللحظات. وتنضم معنا أيضا رجة لزايد بن سعيد بن لجبع الخيارين قادم مع رجة على المركز الرابع. وفي خامس المراكز وحدها هذه النتيجة، لكن أشوف أسماء قادمة، أشوف شعارات واصلة في هذه اللحظات بدأت تتقدم في مسار وانطلاقة هذا الشوط، باحثة عن الناموس، باحثة عن الانتصار. ما شاء الله تبارك الرحمن. 1200 عن خط النهاية يا أبو شريد. هناك مع سلام في مقدمة الشوط في التحديات الأولى، عصاها في الابطان، بدأت السرعة، بدأت الإثارة على المركز الثاني. وتابع غادير الباحثة عن ناموس هذا الشوط. ولكن شوف ميمنة الميدان تحمل لنا ذهيبة. وصلوا أبناء السلطنة قادمين بقوة في هذا التحدي الكبير. علي بن طويرش بن محمد الوهيبي قادم مع ذهيبة بهذه اللحظات. اشتدت المنافسة، المعركة طاحنة مشاهدينا الأعزاء بين هذه الأسماء. وشوف المركز الرابع أو المركز الثالث وصلت في هذه اللحظة دوشة قادمة. الخيارين منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين واصل مع دوشة. أرصد القدوم من قبه القادمة على المركز الرابع. مبارك بن سعيد بن عبد الله العسكري قادم مع رابع المراكز، لكن عودة إلى مقدمة الشوط إلى ذهيبة الرقم 1 ذهيبة. حتى اللحظات يبغون السلامات ابناء السلطنة يا بن طويرش مع ذهيبة في مقدمة الشوط. علي بن طويرش بن محمد الوهيبي، لكن هناك صايد الرموز تحدياته الكبيرة مع دوشة. الصراع الكبير بين الثنتين، بين ذهيبة وبين دوشة. اللحظات الأخيرة من المنتصر في هذا الشوط؟ ولكن أبناء العوين مع الخيارين مع صايد الرموز. ثاني النقاط لصالح هذا الشعار. دوشة مع الناموس. سلام دوشة سلام. تهانينا والناموس لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين على فوز دوشة بالمركز الأول. ثاني المراكز وصلت ذهيبة علي بن طويرش بن محمد بن حمد الوهيبي. المركز الثالث وصلت سلام هزاع بن حمد بن صالح بن شريد العذبة. المركز الرابع كان من نصيب قبه لمبارك بن سعيد بن عبد الله بن برغش العسكري. خامس المراكز المركز الخامس وصلت قوة لمحمد بن راشد بن بخيت الحميدي. هذه نتيجتنا مشاهدينا متابعينا الكرام للخمس المراكز. أول الأسماء الواصلة. نعود مع التوقيت الزمني لحظة وصول دوشة إلى خط النهاية قاطعة مسافة 6 كيلومتر في 9 دقائق 27 ثانية 34 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين على فوز دوشة بالمركز الأول. والسلامات إلى أبناء العوينة هنا في هذا التحدي الكبير. بينما ذهيبة من وصلت في ثاني المراكز في 9 دقائق 28 ثانية 12 جزء من الثانية. تهانينا لعلي بن طويرش بن محمد بن حمد الوهيبي على فوز ذهيبة بالمركز الثاني. وقدمت أيضا عرض كبير في ثاني المراكز قادمة من السلطنة. بينما في ثالث المراكز من وصلت سلام توقيتها 9 دقائق 31 ثانية 7 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لهزاع بن حمد بن صالح أبو شريد العذبة على فوز سلام بالمركز الثالث.
التواصل مستمر مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل من ارضيه ميدان الشحانيه ميدان التحدي لسباقات الهجن العربيه الاصيله. ينطلق شوطنا العشرون وهو شوط ختام هذه الفتره الصباحيه المميزه التي حملت لنا انطلاقات سن الاذاع سن الابداعي والامتاع. يسير هذا الشوط مشاهدينا الكرام حامل لنا في طياته الابكار في هذا المسار المميز والجميل وهذه الشعارات المميزه الحاضره في هذا الانطلاق الرائع والجميل الباحثة عن تسجيل نقطة صباحية مميزة هنا في أرضية ميدان الشحانية ميدان التحدي ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير مهرجان المؤسس طيب الله ثراه. نسير مع هذا الشوط مباشرة مع المركز الأول والبداية. هناك الصدارة مع شودة بريك بن طالب بن هادي بن هليل المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة، بينما الذيبة تخطف المركز الأول من الجانب الآخر بشعار ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي. والمركز الثالث وصول وقدوم في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام من تتقدم مع المركز الثالث في هذا المسار. وصل شعار العطية يقدم لنا تحديات المميزة من خلال تواجد العنود خليفة بن علي بن حمد العطية، بينما أتابع المركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل وغا حزام بن راشد بن مقارح بن علي المري. يصل أيضا بن مقارح ويقدم لنا وغا في هذا الشوط. المركز الخامس وصل شعار المبدع يقدم لنا تحديات المميزة والجميلة العبور راشد بن علي بن سعيد بن حلفان بتحدياته المميزة والجميلة قادم مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل والرائع. ولكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك البداية والمركز الأول اللي غيرت وانتقلت مباشرة نحو صدارة هذا الشوط. يا سلام، 3 ابكار في موقع واحد مشاهدينا متابعين الكرام. هناك البداية مع العنود خليفة بن علي بن حمد العطية من يقدم لنا العنود مع المركز الأول، ولكن شعار بن هليل يقدم لنا تحديات المميزة مع شودة بريك بن طالب بن هادي بن هليل المري، وأيضا شعار بن حلفان من الجانب الآخر يقدم لنا تحديات العبور راشد بن علي بن سعيد بن حلفان المري. يا سلام، بينما المركز الرابع أتابع التقدم والوصول في هذا المسار المميز والجميل. وصل شعار الشهواني يقدم لنا ارتياد في هذا المسار المميز والجميل خليل بن ناصر بن منصور آل خليل الشهواني، بينما المركز الخامس وصول وتقدم من وغا حزام بن راشد بن مقارح بن علي المري يصل مع وغا مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة في هذا المسار المميز والجميل والرائع. ولكن البداية وصدارة هذا الشوط، هناك المركز الأول وصدارة هذا الشوط شعار بن حلفان يقدم لنا تحدياته مع العبور راشد بن علي بن سعيد آل بريس المري مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني تتقدم هنا ارتياد خليل بن ناصر بن منصور الخليل الشهواني. والمركز الثالث وصول من العنود بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية. والمركز الرابع تتقدم هنا مشاهدينا الكرام شودة بريك بن طالب بن هادي بن هليل المري. والمركز الخامس اللي واصل مع المركز الخامس في هذا المسار شعار بن مقارح، ولكن ميمنة الميدان اللي تدخلت في هذا المسار المميز والجميل مشاهدينا الكرام وصلت هنا الشامخة نايف بن عامر بن راشد الهاشمي. يصل الهاشمي أحد الضيوف القادمين من السلطنة للمشاركة هنا في أرضية ميدان الشحانية ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة من خلال هذه المشاركة المميزة مع الشام خنايف بن عامر بن راشد الهاشمي. هكذا هي الأسماء إذن مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل. ولكن البداية والمركز الأول شعار المبدع يقدم لنا أيضا العبور مع البداية مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط العبور راشد بن علي بن سعيد آل بريس المري بن حلفان حاضر بتحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد العبور مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما أتابع المركز الثاني. ثاني التحديات هنا تصل ارتياد خليل بن ناصر بن منصور آل خليل الشهواني، ولكن شعار بن هليل يقدم لنا تحديات المميزة مع شودة بريك بن طالب بن هادي بن هليل المري هي أيضا يحضر بهذا الاسم التاريخي الكبير. بينما أتابع المركز الرابع العنود خليفة بن علي بن حمد
العطية قادمة مع المركز الرابع. المركز الخامس شعار الهاشمي قادم مع الشامخة نايف بن عامر بن راشد. الهاشمي مع خامس التحديات. إذا مشاهدينا الكرام الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا المسار تتابعونها على الكادر العلوي من قناة الريان الفضائية في موقع واحد. يا سلام، الله الله على هذه الأسماء. وهناك أيضا مشاهدينا الكرام شعارات وأسماء خلف الخمسة المراكز الأولى لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة، ولكن البداية لا تزال مع العبور مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. راشد بن علي بن سعيد آل بريص المري يقدم لنا تحدياته المميزة، ولكن شعار الهاشمي يقتحم الصدارة في هذا المسار المميز. يقدم لنا الشامخة في هذا الانطلاق الرائع والجميل مع المركز الأول بشعار نايف بن عامر بن راشد. الهاشمي مع المركز الأول صدارة هذا الشوط. يا سلام. بينما المركز الثاني شعار بن هليل مع شودة بريك بن طالب بن هادي بن هليل المري بو طالب يقدم لنا تحدياته الرائعة والجميلة. المركز الثالث شعار بن حلفان مع العبور. بينما المركز الرابع وصول وتقدم في هذه اللحظات من شعار العطية يقدم لنا العنود خليفة بن علي بن حمد العطية. والمركز الخامس وصلت هنا في هذا المسار تياد خليل بن ناصر بن منصور آل خليل الشهواني مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء مشاهدينا الكرام. 1500 متر تجاوزناها في هذا المسار المميز والجميل، ولكن البداية مع الهاشمي مع الشامخة مع المركز الأول. تحضر هناك مع البداية بشعار نايف بن عامر بن راشد. الهاشمي من يقدم لنا تحديات الشامخة مع المركز الأول، حاضرة بأمال وطموحات أبناء السلطنة في هذا الانطلاق الرائع والجميل. بينما شعار ابو طالب هناك مع شودة من ميمنة الميدان بريك بن طالب بن هادي بن هليل المري يقدم لنا شعاره العنابي المميز. ولكن الله ارصد اللي وصلت مجال جابر بن محمد بن سالم بن علي الهاجري. وصل الهاجري بتحدياته المميزة والجميلة في أول نداء لهذا الاسم في هذا الانطلاق الرائع. المركز الرابع شعار العطية يتقدم من خلال تواجد العنود خليفة بن علي بن حمد العطية. والمركز الخامس اللي وصلت من ميمنة الميدان تقدمت هناك شديدة عبد الله بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري يصل في هذا الانطلاق المميز والجميل. ولكن البداية والمركز الأول الله يا مجال مع البداية. أجواء الكيلومتر الأخير الكيلو الخطير مجال مع المركز الأول جابر بن محمد بن سالم بن علي الهاجري يقدم لنا تحديات شعاره. ولكن بن هليل مع شودة بريك بن طالب بن هادي بن هليل المري. الله يا سلام. معركة طاحنة ما بين شودة وما بين مجال. الأمتار الأخيرة الأمتار المجنونة. ولكن شودة بن هليل مع شودة بريك بن طالب بن هادي بن هليل المري يقدم لنا هذا الاسم التاريخي الكبير. شودة مع المركز الأول. بو طالب يذهب بالناموس والسلامات. الله يا سلام. شودة مع المركز الأول تخطف ناموس شوط الختام في صباح هذا اليوم. سلام شودة، سلام بن هليل، سلام بو طالب على هذا الأداء المميز والجميل اللي تقدمه شودة مع شوط الختام. أسعد الله صباحك على هذا الفوز بريك بن طالب بن هادي بن هليل المري من قدم لنا شودة في شوط الختام. تهانينا والناموس المركز الثاني. وصلت مجال جابر بن محمد بن سالم بن علي الهاجري المركز الثالث. الشامخة نايف بن عامر بن راشد الهاشمي والمركز الرابع. المركز الرابع وصلت مغيضة عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي المركز الخامس. المركز الخامس سلطانة حمد بن سعد بن حمد آل نابت المري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر شعار ابو طالب وقدم لنا شودة مع شوط الختام. تهانينا والناموس على هذا الفوز بريك بن طالب بن هليل المري من خطف شوط الختام في هذه الفترة الصباحية المميزة والجميلة. توقيتها الزمني لحظة وصولها إلى خط النهاية معلنة هذا الفوز وهذا الانتصار. إذا التوقيت الزمني مشاهدينا الكرام توقيت شودة 9 دقائق و28 ثانية 61 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لبريك بن طالب بن هادي بن هليل المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. المركز الثاني وصلت مجال وتوقيتها الزمني 9 دقائق 30 ثانية 15 جزء من الثانية أو 17 جزء من الثانية. تهانينا والناموس أيضا لجابر بن محمد بن سالم بن علي الهاجري المركز الثالث. وصلت الشامخة مع المركز الثالث في هذا المسار المميز
والجميل وتوقيتها الزمني لحظة وصولها إلى خط النهاية مع المركز الثالث 9 دقائق 34 ثانية 36 جزء من الثانية. تهانينا والناموس النايف بن عامر بن راشد الهاشمي. إذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل، وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المميزة، ونذكر من خلال هذه الصفحة التي تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في صباح هذا اليوم. حضرت العنود وحضر علي بن راشد بن علي آل سلعان المري ليكون نجم الشوط الأول الرئيسي في صباح هذا اليوم لسن الإذاعة. تهانينا وناموس إلى علي بن راشد بن علي آل سلعان المري على هذا الفوز وهذا الانتصار، بينما حضر راصد مع الشوط الأول الرئيسي للقعدان الإذاعة الإنتاج بشعار علي بن محمد بن علي بن سعيد أبو شارب. أيضا تهانينا والناموس لمحمد بن علي أبو شارب الوالد، والتهاني إلى علي بن محمد أبو شارب هناك في ألمانيا. تهانينا والناموس. بينما نذكر بصاحبة التوقيت الأفضل والأميز في صباح هذا اليوم مشاهدينا الكرام صاحبة الشوط الخامس الزبارة بشعار هجن السيلية، وحضرت هجن السيلية لتكون نجمة أيضا هذه الأشواط الصباحية المميزة بتوقيت زمني وقدر 9 دقائق 6 ثواني 31 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك هذا الشعار اللورد عبد الله بن سعيد العيد. إذا مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس لجميع الفائزين في هذا الصباح، وحظنا أوفر لمن لم يحالف الحظ. إذا مشاهدينا الكرام وصلنا للختام، على من لقاء بكم في